تمام. مساء النور يا جماعة. ازيكم؟ ان شاء الله دي هتبقى اول سيشن لينا في جي سي درويد، او هنتكلم قدام شوية عن اسمنا هيبقى ايه، او احنا تبع انهي كلاب في الفترة الجاية دي. فالسيشن بتاعت النهارده هي بيزيكلي ان احنا هنتكلم بس عن الكورس ازاي هيمشي كرود ماب، وازاي هنبقى يعني الفرق بين الكورسين بتاع البروفيشنال والبيجنر، وتحت انهي كلاب احنا موجودين دلوقتي، ونشرح شويه بيزكس صغيره قوي في الاندرويد، ازاي على الاقل نطلع اول ابلكيشن لينا ونغير فيه شويه حاجات في الديزاين والحاجات الجميله دي. يعني السيشن كتير هتبقى مثلا حوالي ساعه او ساعه ونص، وهتبقى ريكوردد، وهنتناقش فيها بقى ازاي هنعمل السيشنز اللي جايه وهنمشي بانهي نظام في الفتره الجايه يعني. فاول حاجه احنا المفروض لما بدانا جي سي درويد كانت الفكره كلها ان احنا هنبقى كوميونتي جميل كده في الجامعه، ان احنا نديفلوب مع بعض، او ان احنا نوصل لحاجه كويسه يعني. بس الفكره ان احنا كنا محتاجين نكون منظمين اكتر، ويبقى في كلاب يسمح لنا ان احنا يبقى لينا تواجد في الجامعه سواء في هولز او في رومز وكده. فالفكره ان احنا تحت كلاب دلوقتي اسمه تيك سافي. تيك سافي هو المفروض ان هو كلاب خاص بالديفلوبمنت عامه. المفروض يبقى فيه ويب واندرويد واي او اس وفلاتر واس ام تقريبا بروبلم سولفنج. وقتها فكره الكلاب ده ان هو بيقلل الجاب شويه ما بين الديفلوبرز وما بين البروبلم سولفرز، عشان يبقى عندنا حاجه كوميونتي افضل يعني، بدل ما احنا بس مركزين على بروبلم سولفنج في الجامعه من غير اي كوميونيتيز ثانيه في الديفلوبمنت خالص يعني. فالفكره ان المفروض اسم جي سي درويد هيبقى سافي درويد مع الوقت يعني، هنغيره. الفكره ان الكلاب لسه بادئ السنه دي، فلسه بس بنجهز. في حد سايب المايك بس. الفكره في يعني احنا نغير لسافي درويد، او ايا كان الاسم يبقى سافي درويد اعتقد، لحد ما هم يقدروا حتى يجيبوا لنا روم في الجامعه والكلام ده، او هول. لا يعني نكمل اونلاين، لان حاليا الجامعه لسه ما ردتش قوي في الموضوع، الكلابات تقدر تعمل تنظم ايفنتات جوه ولا لا. فده اللي احنا مستنيينه دلوقتي. طيب الكورس هيبقى عامل ازاي؟ دي الرود ماب اللي احنا هنمشي عليها، ودي انا واخدها من مايند اوركس. ومايند اوركس عامه يعني ثانيه واحده. مايند اوركس عامه من افضل البلوجات اللي انت ممكن تذاكر منها اندرويد. يعني عندهم مقالات في كل حاجه تقريبا، فهم ناس كويسه جدا. فاحنا هناخد من الرود ماب دي، بس طبعا مش هناخدها كلها دلوقتي، لان دي فيها الاندرويد كله تقريبا بكل التوبكس اللي ممكن تتخيلها. اللي سايب المايك بس ممكن يعني يقفله، عشان انا مش عارف احدد مين تمام. فزي ما قلنا الفكره كلها يعني دي الرود ماب كلها، بس زي ما احنا شايفين يعني من عند جيت باك لحد تحت تقريبا دي كلها حاجات ادفانسد جدا، فاحنا مش هنتكلم فيها دلوقتي. بس هنتكلم فيها ان شاء الله في الكورس التاني في السمستر الجاي، او على حسب احنا نخلص السمستر، هنخلص الكورس هنا في قد ايه. فاحنا معانا برضو الرود ماب التانية اللي انا كنت كاتبها، اللي هي صغيره شويه عن دي. فاحنا ماشيين على الاثنين. هي كده كده دي اصلا انا واخدها برضو من مايند اوركس مع هيد فيرست، كتاب هيد فيرست فور اندرويد ديفلوبمنت. فده عامه ان احنا هنمشي عليه في الفتره الجايه يعني. هي الفكره كلها ان احنا بنحاول ان احنا نكون ابديت قد ما نقدر يعني. كل الحاجات اللي ابديت الاندرويد كلها تبقى موجوده، مش هنشرح اي حاجه قديمه خالص، الحاجات اللي هي موجوده بس في الاندرويد دلوقتي. طيب وبما ان الناس كلها، اغلب الناس لما كنا عاملين سيرفي على مستوى الناس اللي هتيجي الكورس، كنا كلهم تقريبا بيجنرز. فالكورس هنبدا من الاول خالص، بس معتمدين على انتوا عارفين جافا. ومع الوقت قدام هنحول من جافا لكوتلين يعني. في نص الكورس كده هنحول من جافا نروح كوتلين بقى تماما، وننسى جافا دي خالص. بس بما ان الناس اصلا اوريدي عارفه جافا، فاحنا قلنا ان احنا نبداها في الاول، عشان ما نلخبطش الناس ما بين الاندرويد وجافا، ويبقى عندنا اكتر من حاجه والناس تبقى متلخبطه يعني في الدنيا ماشيه ازاي. فالكورس حاليا هيبقى 2 سيشنز بير ويك. السيشن هتبقى ساعه ساعتين ثلاثه، هي هتبقى على حسب التوبيك اللي هنشرحها النهارده هتبقى عامله ازاي، فهي بتختلف من يوم للتاني والكلام ده يعني. اللي هيبقى فيه assignments هتتعمل يعني، بس مش كل سيشن يعني. في سيشن معينه هنقول ان احنا نعمل الحاجه الفلانيه ونشوف الناس المره الجايه. ف ومعانا برضو هيبقى في الاخر خالص بروجكت كبير هنعمله، وده هيبقى بقى باركتكتشر، هيبقى بحاجات كبيره شويه يعني. طب مين هيد الكورس؟ هبقى انا. وكويس ان حسين فتح دلوقتي. حسين الفقي المفروض الكاميرا بتاعته موجوده. اه ازيكم يا جماعة، أنا حسين. أنا معرفش أنت اديت انتروداكشن لأحمد ليك؟ ليك انت لا.
ولا يعني دوس. تمام. يعني ماشي، خلينا طيب ندي شويه انتروداكشن لينا احنا الاثنين. انا حسين برضه 43 داش ام اي تي، واحمد برضه 43 داش ام اي تي. وانا حاليا يعني شغال بارت تايم في روباستا ستوديو. روباستا ستوديو هي تيك ايجنسي، بنعمل برضه سوفت وير سوليوشنز، نعمل موبايل ابلكيشنز، ويب سايتس وحاجات كده. فانا كورنتلي شغال هناك برضه اندرويد سوفت وير انجينير، وشغال بكوتلين. بس زي ما احمد علي قال، احنا هنبتدي اوكي جافا، وممكن في النص بقى هنحول لكوتلين. بس وفي نفس الوقت برضو انا لسه يعني بقالي اسبوع تقريبا اندرويد كوتلين منتور على يوداستي. بقالي هم يعني عملوا نانو ديجري جديده في يوداستي، اسمها اندرويد كوتلين ديفلوبر نانو ديجري. اكيد كلكم سامعين يعني عن يوداستي. فهو زمان كان اسمه اندرويد ديفلوبر نانو ديجري، بس هو دلوقتي بقى اندرويد كوتلين ديفلوبر نانو ديجري. يعني زمان كان جافا وشايلين جافا وخلوه كوتلين بس. فالنانو ديجري جديد، وانا حاليا يعني الاندرويد كوتلين منتور هناك، شغال هناك برضه في نفس الوقت اندرويد كوتلين منتور. فان شاء الله يعني هنظبط لكم يعني كورس حلو قوي، وتستفادوا منه جدا يعني. تمام. فحسين ان شاء الله يبقى معانا برضو في الكورس. نحاول يعني هو في توبكس هيبقى هو اللي هيقولها، وفي توبكس انا اللي هشرحها وكده. فدي هتبقى لسه قدام يعني ان شاء الله. بس دي بكل بساطه الانترودكشن لينا في الكورس هنعمل ايه والكلام ده. وزي ما قلنا كل السيشنز هتبقى ريكوردد وهتبقى ابلودد على يوتيوب. بس انا ما اعرفش الصراحه الوقت اللي هتتاخد فيها، ما اعرفش السيشن هتبقى كام جيجا بالظبط احنا هنرفع، فما اعرفش تنزل امتى. بس هنحاول على طول يعني في الايام اللي بعد الريكوردنج يعني. طيب نخش بقى في حاجه مهمه. حد بس عنده اسئله لحد دلوقتي في اللي احنا اتكلمنا فيه؟ تمام. ماشي. هو لو احنا اخدنا يعني حاجة انكومباس في روم في الجامعة، مم. هنعملها ريكورد ازاي؟ ولا كاميرا يعني؟ احنا كنا ناويين ان احنا هنريكورد السكرين بتاعتنا ونريكورد معاها الفويس اللي شغال. كنا نجيب مايك مثلا او اي حاجه، او حتى لو احنا كنا هنريكورد بكاميرا. يعني كانت ليها اكتر من طريقه تانية، بس ده لما يجي وقتها يعني. بس هتبقى ريكوردد بوك ان شاء الله يعني. شكرا. تمام كده. تمام. لا، اول حاجه بقى، في حد بيقول حاجه؟ تمام. احنا كنا هنتكلم في اول حاجه عن اساسا ليه الاندرويد، ليه احنا بنختار اندرويد ديفلوبمنت على اي بلاتفورم تانية. اول حاجه هو الاندرويد اكبر بلاتفورم موجوده دلوقتي على مستوى العالم كله في كل الاجهزه، يعني حتى سبق ويندوز بمراحل. يعني بنتكلم في حوالي 2.5 مليار ديفايس تقريبا بيرنوا اندرويد حاليا، مع حوالي 2.8 مليون ابلكيشن على الستور. فالاندرويد هو الاكبر بلاتفورم واكبر ستور موجود انت ممكن تعيش فيه، يعني كديفلوبر انك تعمل اي حاجه انت عايزها. لو هنتكلم ليه بنختار اندرويد على اي او اس، او ممكن حد، انا شخصيا بفضل اندرويد لان هو كتك ديفلوبمنت او كستاك بنبرمج عليه، والتولز اللي معانا وكده انا بشوفها افضل. الكوميونتي نفسه اقوى، الديفلوبمنت اللي بتحصل عندنا بقت اسرع واكبر بكتير جدا من اللي بنشوفه في اي او اس. التشالنجز عندنا اصلا اكبر شويه، ان احنا بنسبورت اجهزه اكتر، بنسبورت سيستمز اكتر. يعني احنا بنسبورت من الاندرويد تقريبا اللي بقى له حوالي 7 8 سنين احنا بنسبورته لحد النهارده. فاحنا التشالنجز عندنا بتبقى اكبر شويه، فالموضوع بيبقى ممتع اكتر ان دايما في ديفلوبمنت اسرع من اي بلاتفورم ثانيه موجوده للموبايل ديفلوبمنت يعني. طب ليه ممكن نختار اندرويد اوفر الهايبرد؟ الهايبرد اللي ما يعرفوش هي زي فلاتر او رياكت نيتف، دول اشهر اثنين. ودول بيشتغلوا يعني انت بتكتب كود واحد، والكود بيشتغل على الاندرويد وبيشتغل على الاي او اس. يعني انت بسورس كود واحد بيكون عندك تو ابس. بس في الاول وفي الاخر الاثنين دول ما عندهمش السرعه اللي النيتف ممكن يوصل لها. النيتف ده اللي هو الاندرويد بس او الاي او اس بس، ما بيقدرش يوصل لنفس السرعه بتاعتهم. فبالتالي دايما بيبقى الشركات محتاجه الاندرويد نيتفز يكونوا موجودين، مهما كان الهايبرد هيبقى اسرع او اقوى. يعني اظن اغلبكم سمعوا عن فلاتر بما ان هي الاشهر دلوقتي. بس برضه في الاول وفي الاخر لسه الشركات مش قادره انها تكتفي بس بفلاتر ديفلوبرز، لازم يكون في الاندرويد والاي او اس. لان اساسا اجزاء كبيره من فلاتر اصلا بيكتبها الناس النيتف اصلا. ففي الاول وفي الاخر الناس دايما محتاجينهم يعني. ده غير ان انت فلاتر ممكن تتعلمها من بعد ما تتعلم اندرويد اعتقد في حوالي شهر ماكس. يعني شهر ماكس بالظبط، في حين ان اندرويد ممكن تاخد 3 4 شهور او فترات اكبر عشان تعلمه. لكن فلاتر لو انت اوريدي اندرويد ديفلوبر الموضوع مش هياخد منك اكتر من شهر. طيب الاندرويد ديفلوبمنت ككارير وايز، احنا بنتكلم ان هي من افضل الحاجات اللي موجوده دلوقتي.
ليها اكتر من طريقه انك تشتغل. يعني انت لو هتشتغل في مصر ممكن تشتغل الشغلانه العاديه اللي هو انت بتروح مكتب او شركه 8 ساعات في اليوم و5 ايام في الاسبوع، اللي هو الفول تايم عادي، ومرتباتهم كويسه في مصر يعني مش وحشه يعني، معقوله. وعندك كارير باث تاني مثلا انك تبقى فريلانسر سواء على ابورك او على لوكال هنا في مصر. كل ده بيجيب فلوس كويسه جدا، يعني موضوع كويس. انت ممكن حتى تشتغل الشغل العادي ومعاك برضه فريلانس مغطي الدنيا معاك. ف الاندرويد ديفلوبمنت مغطيه قوي الجزئيه دي. والتالت بقى طريقه كديفلوبر اللي هي الحاجه اللي كان كله بيدخل عنها زمان، يعني اللي هي فكره ان انت تعمل ابلكيشنز ليك وتنزلها على الستور بقى وتجيب منها فلوس او ايا كان هتجيب منها ايه. الموضوع ده كويس جدا برضو. يمكن كان زمان افضل من دلوقتي شويه، نتيجه ان احنا دلوقتي بقى الشركات كلها بتنفست جامد قوي في الاندستري بتاعت الموبايل ديفلوبمنت، فالانديفيدوالز ما بقاش ليهم القدره بتاعت زمان. بس خلينا يعني نقول برضو الموضوع كويس جدا. يعني حسين اعتقد الابس بتاعته 2 مليون داونلودز تقريبا دلوقتي او حاجه زي كده بالظبط. 1.8 مليون بالظبط يعني. 1.8 مليون داونلودز، فده رقم طبعا يعني ما اظنش في مصريين كتير عندهم الرقم ده، بس ده حاجه جامده جدا. فانت ممكن تعمل الامبرور بتاعتك او تعمل الستور بتاعك وتبقى عامل حاجه كويسه جدا. ممكن حسين في يوم من الايام يبقى يكلمنا برضو عن رحلته كلها في الابس بتاعته وازاي قدر يجيب الداونلودز دي. دي حاجه انا ما قدرتش اعملها اكيد. فهنسيبها له ان شاء الله. بس فدي بكل بساطه الكارير تشويسز اللي عندك كاندرويد. فانت بيبقى عندك الحاجات دي كلها ممكن تعملهم كلهم مع بعض، الموضوع مش صعب يعني. بس فده الانترودكشن. لو حد عنده اي اسئله. تمام. هنبدا بقى ندخل على طول في اندرويد ستوديو. انا اتمنى الكل يكون محمله. في حد ما حملوش او حد واجهه مشاكل؟ طيب تمام خلاص هنبدا. ده اندرويد ستوديو. ده اول حاجه انت بتعملها اللي عشان نبدا تكون البروجكتس بتاعتك. اللي على اليمين دي القائمه اللي انت بقى تشتغل بيها. احنا اندرويد ستوديو فيرجن 4.1. ده اخر فيرجن نزل، واحنا يعني اتمنى الكل يكون نزل الفيرجن ده او يكون ابديت للفيرجن ده، عشان في شويه فيتشرز كده هنستعملها هنا. فيعني لو انت مش بتستعمل الفيرجن ده ممكن تقابلك مشاكل يعني. احنا اول حاجه بنعمل كرييت نيو بروجكت. تمام. بعد كده هو بيدينا شويه اوبشنز هنا. دي بكل بساطه اول سكرين ليك في الاب. فانت قول له انا عايزها امتي، وهنعرف كلمه اكتيفيتي دي معناها ايه دلوقتي، بس خليها امتي زي ما هي ديزايند كده وهي قدامك. وهنا بقى عندنا شويه حاجات في الكرييشن بتاعت الاب. هنا النيم بتاعك. احنا مثلا هنعمل ده اسم الاب مثلا. هنا بقى بيبقى حاجه لازم نفهمها من الاول خالص، هي اللي اسمها الباكج نيم. ودي بكل بساطه بتبقى الايدنتيفاير بتاعك على بلاي ستور. لان بلاي ستور ما ينفعش يبقى عندنا تو ابس عندهم نفس الايدنتيفاير. ممكن نفس النيم بس ما ينفعش الايدنتيفاير. فالايدنتيفاير ده او الاي دي بتاعك هو الباكج نيم دي. انت ممكن تكتب فيها اي حاجه حرفيا، بس هي ليها كونفنشن معين. يعني مثلا نفترض ان احنا عندنا موقع اسمه gc.com. يبقى الباكج بتاعتك بتبقى com.guc ودوت اسم الاب بتاعك اللي هو مثلا سيشن 1. يعني انت بتعكس الدومين. يعني مثلا عندك facebook.com بيبقى com.facebook دوت اسم بقى الاب اللي انت تنزله. فيعني ده كونفنشن ماشيين عليه على طول. يعني خلينا دايما نكتب بيه. السيف لوكيشن ده المكان اللي هنسيف فيه. هنا اللانجوج باي ديفولت هتلاقيها كوتلن، بس بما ان احنا دلوقتي اتفقنا هنتكلم جافا على الاقل دلوقتي يعني، فاحنا بنختار لانجوج جافا عشان اول سكرين تكون معموله بجافا. هنا بقى المينيمم اس دي كي. هنا بقى اللي فيه شويه كلام حلو يعني. يا جماعه اللي فاتح المايك بس ممكن يقفله. تمام كده. فالمينيمم اس دي كي هنا دي اقل فيرجن من الاندرويد انت هتسبورت. وكلمه اندرويد اس دي كي دي برضه هنتكلم عنها قدام. بس كمينيمم اس دي كي هنا المقصود بيها انت ايه اقل فيرجن من الاندرويد هتسبورت. احنا قلنا ان احنا عندنا اندرويد من عند اندرويد، يعني ما اعرفش ناس عندها درايفر اندرويد نفسها كاسامي اللي هو اندرويد كيت كات جيلي بين لولي بوب الحاجات دي. فاحنا بقى بنسبورت حاجه من دول. يعني بتقول ان اقل حاجه انت عشان الاب بتاعك يرن محتاج الفيرجن كذا من الاندرويد. ففي العادي احنا بنشتغل على اللي هو اي بي اي ليفل 16.
واللي هو ده جيلي بين. في ناس بقى بتشتغل على 19 وفي ناس بتشتغل على 21. دول التو فيرجنز يعني اللي الناس غالبا بتشتغل بيهم كمينيمم. انا شخصيا بشتغل في الغالب 16 عشان يعني اغلب الاجهزه في مصر برضو وكده لسه نسبه معينه ممكن تكون في الاجهزه في مصر لسه في 16 فضمانا يعني. فاحنا بنشتغل 16 هنا وهو كاتب لك حتى تحت ان ده هيران حوالي 99% من الديفايسز اللي موجوده دلوقتي. تمام. اللاين اللي محطوط تحت ده اللي هو use legacy and support libraries. ده كده حاجه كانت زمان بيبقى في حاجه اسمها support libraries، ودي من اسمها كانت حاجه كده جوجل بتديها لنا بنعمل بيها ديزاينز ونعمل بيها شويه حاجات حلوه. دي دلوقتي اتشفتت بقت في حاجه اسمها اندرويد اكس باكجز، فبقت في اتجاه تاني خالص. فما تعملش يوز ليجاسي يعني، خلينا في اندرويد اكس. تمام. تعمل فينش وبكده انت عندك اول ابلكيشن تعمل بس. فعلى ما هو يكريت الفايلز ويعمل داونلود لشويه حاجات كده، هنتكلم بس عن نقطه مهمه عن انواع الفايلز اللي عندنا في الاندرويد. فلو حد عنده اي سؤال في السيت اب اللي حصل او في الكرييشن اللي حصل يقول، عشان نخش في المرحله اللي بعدها. تمام. انا عندي سؤال على الفولو بتاع السيشن. هو المفروض امشي وراك في الخطوات يعني افتح اندرويد ستوديو ولا بس اتفرج؟ عشان حاسس الريتم سريع بص، شويه، اكيد مش هو. انا ممكن ابطأ شويه لو عايزين، ده مفيش مشكله، بس عشان الناس لسه ما بتردش عليا فانا ما ببقاش عارف احنا فين. لا، هو الريتم سريع شويه. تمام هحاول ابطأ شويه. انت ممكن تفولو عادي، وكده كده الاكواد كلها هتبقى تنزل، بس النهارده احنا مش هنكتب حاجه قوي فمش هنزل يعني. بس تمام. لو حد شافني سريع وانا بتكلم او يعني في السيشن ممكن يوقفني يسالني في اي حاجه يعني، مفيش مشكله. تمام. هو معلش ممكن بس انت هو قول. هو معلش انت كنت قلت احنا شغالين على اندرويد ستوديو فيرجن كام؟ 4.1. 4.1. اوكي. كنت عايز اقول برضو يعني لو اي حد عنده اي سؤال في النص مثلا احمد علي لسه بيتكلم، ممكن برضو تكتبه في الشات وانا هحاول ارد برضو لو حابين. بالظبط. تمام. وخلينا برضو نتكلم ان دي اول سيشن لينا، فيعني احنا مش هنبقى منظمين اللي هو بيرفكت. احنا بنحاول قد ما نقدر يعني، وحتى بالنسبه للاضاءه والكلام ده هنظبط الحاجات دي قدام. بس يعني لو احنا هنكمل اونلاين. تمام. طيب احنا عندنا دلوقتي في الاندرويد، بعيد عن الكود اللي مكتوب، عندنا في الاندرويد بنتعامل مع 3 انواع من الفايلز في الغالب يعني، هم 3. اول نوع بيبقى اللي اوت فايلز. اللي اوت فايل ده بيبقى فايل كده انت بتكتبه، بيكون بيتكتب بالاكس ام ال. لو حد هنا عارف HTML او اتعامل معاها قبل كده هيعرف يعني الاكس ام ال دي نوعا ما قريبه منها يعني، تاجز برضو حاجات من دي. دي بكل بساطه اللي اوت فايل انت بتقول مثلا انا عايز زرار هنا، وعايز تكست هنا، وعايز اللون الخلفيه ده مش عارف ايه عايزه بلو مثلا، اي حاجه. انت بيبقى عندك لي اوت تبدا بقى الديزاين فيه كل حاجه. بعد كده عندنا بقى الكود بتاعنا اللي هو الجافا كود او الكوتلين كود. فده بيبقى الفايل اللي بيبقى اسمه اكتيفيتي في الحاله دي. ده بيديفاين السكرين يعني، هو ده بقى اللي بيتحكم في كل حاجه يعني. ده اول حاجه بيقول للديفايس نفسه انا هشتغل بانهي لي اوت. يعني مثلا انا عايز الفايل ده هو ده اللي يحصل له، ده اللي يظهر على السكرين دلوقتي. الكود ده برده هو اللي بيرسبوند. يعني مثلا لو في زرار اتداس عليه هو اللي ياخد الاكشن. طب لو مثلا الواحد لمس تكست معين ظهر لي مش عارف ايه، هو اللي بيتحكم في كل حاجه يعني. هو اللي بيختار الديزاين اللي هيظهر، وهو اللي بيرسبوند لاي اكشن اليوزر بيعمله. تمام. النوع الثالث من الفايلز ان احنا بنحتاج ساعات مثلا ان انا احط صوره، او بحتاج يكون معايا فونت معين، او محتاج يكون معايا تكست معين او حاجات من دي. دي كلها اسمها ريسورس فايلز. ان انا يبقى عندي ديزاين او عندي ايمج او عندي اي حاجه من دي. ده نوع ثالث برضو من الصور من الفايلز. فبكل بساطه هم 3 انواع. اللي اوت فايل، وده بيبقى فيه الشكل بتاعي عامل ازاي. بعد كده عندي الكود فايلز واللي هي الجافا، او هنا بيبقى اسمها اكتيفيتي كلاس. ده بيبقى اللي بيتحكم في كل حاجه، هو اللي بيتشوز اللي اوت اللي هيظهر، وهو اللي بيرسبوند لاي اكشن. وعندنا ثالث حاجه هي الريسورسز بتاعتنا اللي هي الصور والكلام ده. تمام. فاحنا زي ما قلنا اللي اوت هيبقى باكس ام ال، والكود هيبقى بجافا.
قدام بقى خالص الجافا كود ده يتحول لكوتلين، والاكس ام ال دي هنشوف لها صرفه برضو بس في البروفيشنال كورس، عشان لسه الحاجات بتاعتها مش جاهزه دلوقتي في الاندرويد اللي هو التغيير بتاعها. بس يعني اكني ما قلتش الحته دي، يعني خلوها لسه قدام. فاحنا يبقى احنا اكس ام ال كلي اوت وجافا ككود. اعتقد الناس كلها هنا فاهمه جافا صح؟ على الاقل البيزكس بتاع جافا. تمام. تمام، ثانيه واحده. طيب تمام، ده الكود اللي احنا شايفينه قدامنا ده كود الاكتيفيتي. ده اللي هو انهي نوع من الفايلز، اللي هو الجافا فايلز، الكود فايل ده اسمه مين اكتيفيتي. لو حد فاهم جافا او المفروض كلنا يعني، ففاهمين ان هنا هو بيكستند الاب كومبات اكتيفيتي، دي البيرنت اكتيفيتي بتاعته او البيرنت كلاس بتاعه. دي كل اللي هي بتعمله بس انها بتديفاين البيهيفير الطبيعي بتاع السكرين. يعني دي بكل بساطه مكتوب فيها السكرين كحاجه طبيعيه كده بتعمل ايه. تمام. بعد كده احنا عندنا هنا حاجه اسمها اون كرييت، ودي الفانكشن الوحيده اللي موجوده دلوقتي. دي بكل بساطه جزء من حاجه اسمها لايف سايكل. اللايف سايكل دي اللي هو بنقول فيها امتى السكرين بتاعتي هتظهر على الشاشه، وامتى السكرين بتاعتي هتموت، امتى السكرين بتاعتي هتختفي. كل الكلام ده عندنا كده اكتر من حاجه بيديفاينوا الكلام ده. منهم بقى حاجه معينه اسمها اون كرييت. اون كرييت دي كل اللي هي بتعمله انها لما بتتنادى، لما بيحصل كل الفانكشن دي، ده بيعرفك ان السكرين بتاعتك بدات تتكون. يعني دي اول حاجه خالص بتحصل في الابلكيشن بتاعك، او نوعا ما يعني هي اول حاجه ممكن تظهر على الشاشه. عشان كده اول حاجه احنا بنحاول نعملها في اون كرييت ان احنا بنحدد انا هستعمل انهي لي اوت. يعني زي ما احنا قلنا ان احنا في الجافا كود انا لازم بقول للسكرين بتاعتي انا هستخدم انهي لي اوت. تمام. فانا هنا بقول له انا عايز استعمل الاكتيفيتي مين. تمام، اللي هي هنا دي، اللي هي لو انا بكل بساطه رحت هنا هلاقيها موجوده. يعني خلينا ما نستبعدش احداث، بس احنا جينا هنا ازاي. بس يعني انت اول ما بتعمل الابلكيشن بتاعك هو بيكريت التو فايلز اللي فوق دول، واحد منهم هو الكود، واحد منهم هو الديزاين. ده اكس ام ال وده جافا. كل طبعا الكلام اللي مكتوب ده هيتشرح، بس يعني احنا بس النهارده بنحاول ندي بس جنرال ايديا، نخلي الناس كلها تعرف تعمل ابلكيشن وتظهره وتعدل فيه كبيزكس. ومن المره الجايه نبدا بقى نشرح الحاجات نفسها، كل كومبوننت او كل حاجه هنا بتعمل ايه. فبكل بساطه ده انا بديفاين هنا الديزاين. انا بقول يعني الديزاين هنا باين على الجنب هنا اهو ان ده في تكست في النص بس. تمام. فانا في الكود هنا بختار ان انا set content view. انا بقول انا عايز احط الفيو بتاعي، بختار ايه؟ بختار الاكتيفيتي مين. طب ايه اللي مكتوب ده؟ r.layout.activity main. ار دي فايل كده اندرويد ستوديو بيكريته بيجنريته لوحده، هو اللي بيهندله، احنا مالناش دعوه بيه. انت بس اي فايل بتعمله جديد، اي لي اوت بتعمله جديد، هو بيتسيف جواه، بيتسيف جوه ار، وار دي جواها لي اوت، هو بيتسيف بقى جوه اللي اوت. تمام. طب نتكلم على طريقه التسميه حتى نفسها. ليه دي اسمها مين اكتيفيتي ودي اسمها اكتيفيتي مين؟ احنا عندنا كونفنشنز في الكتابه بنحاول دايما نمشي عليها عشان ما حدش يتلخبط. فاحنا بنقول دايما ان انا لما بكون بعمل جافا كلاس بخليه كله كابيتال كده، يعني اول حرف كابيتال واول حرف هنا كابيتال، ودي اسمها كابيتال كامل كيس، ده طريقه الكتابه. فهنبدا بام، وتاني كلمه برضو بنبدا بام فيها، وكلمه اكتيفيتي بتبقى في الاخر. يعني انت اسم السكرين بتاعتك اللي هي مين، بعد كده اكتيفيتي. يعني مثلا نفترض احنا عندنا سكرين بتطلع ستودنتس، بتظهر ستودنتس، فدي مثلا نسميها ستودنت اكتيفيتي. طب اللي اوت فايل بتاعها هنسميه ايه؟ هنا بقى بنعكس، بنجيب كلمه اكتيفيتي الاول، بعد كده الاسم بتاعنا، ونكتبهم كلهم سمول، وبنحط اندرسكور في النص. هل لو انا ما سميتش بالطريقه دي هيبقى غلط؟ لا خالص، هيبقى صح وهيشتغل وما فيهوش اي ادنى مشكله. بس هل يعني هيبقى افضل حاجه ممكنه؟ لا، عشان بس دايما يبقى احنا عارفين الكونفنشنز بتاعتنا وعارفين احنا بنعمل ايه. تمام. ثانيه واحده بس احط شاحن اللاب. حد عنده اسئله لحد دلوقتي؟ معلش اللاي اوت ده بيتحط في مكان معين ولا في فولدر معين؟ هنقول دلوقتي الاستراكشر بتاعتنا شغاله ازاي. تمام. ثانيه واحده بس. تمام.
هي الشاشه مش موجوده دلوقتي صح؟ الشاشة مش موجودة. اه تمام، موجوده دلوقتي. تمام اه. تمام. تمام ماشي. هي بس في حاجه، زوم المفروض بيبقى ماكسيموم 40 دقيقه، فلو فصلنا نبقى نحاول نريكونكت تاني، فاتمنى يعني ما يفصلش، بس لو فصل هيبقى هندخل تاني ان شاء الله. تمام. بالنسبه للسؤال بتاع اللي اوت بتحط في انهي فولدر، هنتكلم عنه دلوقتي لان دي هي ستراكشر كامله هنتكلم عنها. آم، تمام. تمام. في حد كاتب حاجه في الشات تقريبا؟ تمام. حسين كان كاتب، لو حد ما قراهاش، كان بيتكلم عن ليه الاب بياخد وقت لما بيران اول مره. ممكن تبقوا تقروها برضو. ف- تمام. طيب، زي ما قلنا دلوقتي، يبقى انا عندي هنا تو فايلز اتكلمنا عنهم. الفايل اللي هو اكتيفيتي مين هنا موجود في الديزاين، وهنا عندنا اديتور كامل المفروض ان احنا بنديزاين عليه. في ناس نوعا ما ممكن تستعمله كديزاين اللي هي تدراج اند دروب والكلام ده، بس هي مش كل الديزاينز ممكن تبقى سبورتد هناك يعني، فانت في الغالب هتبقى محتاج انك تعرف تكتب اكس ام ال، وده هنشرحه في الكورس. فاحنا هنا عندنا 3 تابس. عندنا كود، ودي بيطلع لي الكود بس اللي هو اكس ام ال. وعندنا سبليت، ودي بيبقى فيها الحاجتين بتوعنا. دي في الغالب بتكون انت بتكود عليها، اللي هو انت بتكود وتشوف الديزاين بتاعك شكله بقى عامل ازاي. وبعد كده بقى عندنا الديزاين، اللي هو لو انت عايز تشوف بس الديزاين، ودي بقى زي ما انت شايف ممكن تشيل الباتن تحطه مثلا هنا وتعمل الحاجات دي، بس دي مش سبورتد غير في نوع معين من اللي اوت، وده هنشرحه دلوقتي يعني. آم، تمام. فنرجع تاني بقى للستراكشر بتاعتنا، بعدين هنيجي بقى نتكلم في شويه حاجات في الديزاين يعني نفسه، او في ازاي نعمل الديزاين ده والكلام الجميل ده. طيب، في الجزء اللي هو على الشمال ده البروجكت بتاعنا. ده الاستراكشر بتاعتنا كلها. اهم حاجه بس انت هتلاقي فوق زرار اللي هو اندرويد ده، اتاكد دايما ان هو محطوط على اندرويد، لان هو لو محطوط على بروجكت هيبقى يعني في فايلز احنا مش محتاجينها دلوقتي، لان هو هنا بيطلع كل الفايلز اللي في البروجكت. فاحنا هنقول له احنا عايزين نسورت على ان احنا اندرويد، فبالتالي بيظهر لك الفايلز اللي انت محتاجها بس. تمام. فاحنا اول ما بنفتح بيبقى قدامنا 3 باكجز كده، دي فيهم حاجات مهمه جدا. اول فولدر ده اللي هو المانيفست، ودي فيها الاندرويد مانيفست. الفايل ده بكل بساطه عنده انفورميشن كامله عن التطبيق بتاعك. كل حاجه في التطبيق بتاعك لازم تكون مكتوبه هنا. يعني مثلا لو انت عندك اكتيفيتي، لازم الاكتيفيتي دي تكون متعرفه جوه هنا، اللي هو لازم تقول للاندرويد اللي هو انا عندي الاكتيفيتي الفلانيه. لازم الكلام ده كله، ده هنشرحه طبعا بالتفصيل قدام. يعني مثلا انت اي بيرميشن، مثلا نفترض ان انت عايز تفتح الكاميرا. احنا عارفين طبعا الاندرويد لازم تقول له allow ان انا افتح الكاميرا. انك تقول انك عايز البرميشن ده اصلا لازم تكتبه في المانيفست. فهو حرفيا يعرف كل حاجه عن الاب بتاعك. هو لو ما يعرفش مش هيران الاب. تمام. يعني السكرين دي او السكرين بتاعتنا اللي احنا شفناها دي، لو انا شلتها من المانيفست، لا الاب مش هيران. تمام. لان هو لازم يكون عارف ان في سكرين اسمها كذا، وهي اول واحده هتظهر والكلام ده كله. طب تمام. الترتيب يفرق؟ انهي ترتيب؟ يعني مثلا لو كان عندك بوتوم مثلا دوست عليه ففتح لك ليه فتح لك بيج تانية وكده فيها بوتوم تاني، مم. فانت لازم بقى يعني في الترتيب وانت في المانيفست وانت بتحط لازم البوتوم الاولاني يكون الاول وبعدين التاني، ولا مش فارقة المهم ان هو موجود وخلاص؟ لا، هو انت كده كده يعني انت اصلا مش هتحط الباتنز خالص، انت بتحط الاكتيفيتي نفسها جوه عشان بس تعرفوا انهي واحده، لكن انت مش بتكونكت ما بينهم في المانيفست. يعني مش بتقول له هتروح من دي لدي، لا ما بتقولش خالص. انت بس بتقول له اول واحده فين وخلاص. وانت من الثانيه بقى عادي مفيش ترتيب خالص، انت قول له ان الزرار ده وديني للسكرين الثانيه وخلاص. مش تفرق في حاجه خالص. لو انت تمام بتتكلم هي عن تعريف الاكتيفيتي نفسها جوه المانيفست ترتيبهم هيفرق ولا لا؟ لا، تمام. دي مش هيفرق خالص. تمام. يعني هي عامه ده التعريف بتاع الاكتيفيتي، يعني هو مكتوب هنا. لا. والفلترز المكتوبه جوه دي بس عشان نقول للابلكيشن ان ده اول سكرين هتظهر عندنا. تمام. تمام جدا. تمام. فكده ده اول فايل عندنا، وده هنشرح فيه بقى وهنغرق فيه جوه. يعني هو في حاجات كتير جوه هنتكلم فيها، يعني ده حتى اللي بتحط منه الايكون بتاعت الاب، بتحط فيها النيم بتاع الاب، مش كل اللي انت عايزه، لان ده حرفيا تاني هو اللي فيه كل الانفورميشن
اللي عندنا على الابلكيشن. تمام. تاني نوع بقى عندنا الباكج الثانيه دي فيها 3 باكجز جوه، مكتوب هنا اندرويد تيست وهنا تيست، دي معناها كانها علاقه بالتستنج، فده ان شاء الله في الادفانسد كورس. تمام، مش عندنا دلوقتي يعني. ويعني انت مش هتكتب فيه كتير يعني، مش كلنا بنكتب تستات يعني، احنا بنهرب من كتابه التستات عشان ممله شويه، بس هيجي يوم وهتكتبها يعني، فهنتعلمها في اخر الكورس برضه عشان ناس كتير بتطلبها في الانترفيوز والكلام ده. وهنا بقى com.guc.session1 دي ده لو احنا فاكرين ده كان الباكج بتاعتي صح، اللي هو الاي دي بتاعي، هو ده بقى جواه الكود بتاعي كله، وده اللي بيتسمى الاس ار سي فولدر. تمام. هنا بقى عندنا الكود بتاعي، يبقى تاني الاكتيفيتي كود او الجافا كود موجود جوه باكج اسمها جافا، حتى لو انت كاتبه كوتلن هيكون برضه جوه باكج اسمها جافا. تمام، دي ما فيهاش، هي دايما هيبقى اسمها جافا، لان برضه في الاول وفي الاخر احنا عارفين الاندرويد هو جافا يعني، حتى لو الكوتلن بنكتب بيها، كوتلن بتتحول في الاخر لجافا، وده هنتكلم عنه قدام يعني، على بايت ليفل هي بتتحول لجافا، بس ده قدام برضه شويه. فاحنا زي ما قلنا مالناش علاقه غير بالفايل ده بس، اللي هو المين اكتيفيتي. تمام. ثالث فولدر بقى عندنا اللي هو الريسورسز، وده اللي احنا اتكلمنا عليه، اللي هو اللي فيه الريسورس فايلز بتاعتنا، واللي اوت عامه يعتبر برضه ريسورس. تمام. فعشان كده اللي كان بيسال الاكتيفيتي مين اللي هي الديزاين دي موجوده فين، هي موجوده جوه ريس، جوه لي اوت، هي موجوده هنا. تمام. يعني انت مجرد ما بتقول لاندرويد ستوديو كريت لي اكتيفيتي، هو بيكريت لك التو اكتيفيتيز دول. تمام، بيكريت لك الاثنين دول، بيكريت لك التو فايلز دول، واحد منهم جافا كود اللي هو الاكتيفيتي بتاعتنا، والتاني هو اللي اوت بتاعنا، مع واحد موجود جوه الجافا، واحد موجود جوه الريسورسز في اللي اوت. تمام. حد عنده اسئله لحد دلوقتي؟ في حاجه عايزين نعيدها، اي حاجه؟ تمام. ماشي، هنشرح ايه بعدها ثانيه. طيب يعني احنا دلوقتي عايزين نفهم ايه اللي بيحصل بالظبط لما انا باجي لما بيكون عندي اكتيفيتي ولي اوت والكلام ده. انا بيبقى عندي ديفايس هنا، الديفايس بيبعت ريكوست للاكتيفيتي، يقول لها ان احنا عايزين نرندر او عايزين نظهر حاجه على الشاشه، فالاكتيفيتي بتروح لللاي اوت فايل، تقول له انت الشكل بتاعك عامل ازاي، وتاخد الشكل ده تبعته للديفايس تاني عشان نعمله ريندر على الشاشه. تمام. لما اي حد بقى يجي يوزر ويدوس مثلا على زرار في الاكتيف في الديفايس، الديفايس بيبعت للاكتيفيتي يقول ان في زرار اتداس عليه مثلا، او زرار الاي دي بتاعه كذا، او التكست اللي مش عارف ايه اتداس عليه وكده، الاكتيفيتي تروح لللاي اوت وتغير فيه. تمام. يعني هي دي السايكل بكل بساطه، عندنا جهاز بيطلب حاجه من اكتيفيتي، الاكتيفيتي تروح تجيب الديزاين من اللاي اوت، وبعد كده تبعته للسكرين للديفايس، والديفايس بعد كده لو حصل اي انتر اكشن يبعته للاكتيفيتي، والاكتيفيتي تغير في اللاي اوت لو في تغيير. يعني مثلا انا دوست على الزرار ده، الباك جراوند بقت خضراء مثلا نفترض، يبقى دي السايكل بتاعتنا. تمام. تمام. ماشي. تمام، عايزين بقى نعمل شويه اديت، يعني عايزين بقى نلعب في الديزاين بتاعنا ده. طيب اول حاجه هنتكلم عن، شايفين الهالو وورلد اللي هنا دي؟ تمام. عايزين بس نغير في حاجه عشان يبقى اسهل علينا، الكلمه اللي فوق دي اللي هي لحد constraint layout هنلغيها ونكتب linear layout. تمام. هنشرح ده قدام، هنشرح دي قدام، بس يعني عشان بس لو احنا اتعاملنا مع الكونسترينت لاي اوت دلوقتي، هنعمل مضطرين نشرح حاجات كتير قوي، مش هينفع تتشرح في اول يوم، ومش هينفع اصلا نشرح الكونسترينت لاي اوت كاول لاي اوت، يعني هو لازم يكون اخر واحد ان شاء الله يعني. فاحنا هنشرح ابسطهم خالص، او اللينير لاي اوت مش هنشرحها حتى يعني، احنا بس بنشو الدنيا بتعمل ايه. الفكره ان هو لو حد واخد باله ان هنا انا عندي اتفتح التاج ده لحد هنا، وبعد كده اتقفل، ده نفس الحاجه. تمام. اي حاجه بكتبها بقى جواه بتبقى تشايلدز لي، يعني ده جوه اللي اوت ده. تمام. اللي اوت ده بيعمل ايه؟ هو من اسمه لينير، هو بيحط الحاجات جنب بعضها، بيحطها فيرتيكال او هوريزونتال، وات ايفر انت بقى اللي بتحدد، وده هنشوف دلوقتي. ليه تفاصيل ثانيه هنتكلم عنها، امتى نستعمل لينير اللي اوت وامتى نستعمل الانواع الثانيه من اللي اوت. بس اللي اوت اللي كان موجود في الاول خالص ده اللي هو الكونسترينت، ده اكتر واحد معقد فيهم يعني. هو ده اللي بيسمح لك انك تديزاين بدراج اند دروب، واللي احنا كنا عملناه في الاول ده، لقيت اللي اوت مش هتسمح بحاجه زي كده. تمام. فده هنتعلمه في الاخر خالص، بس حاليا احنا نشوف بس ازاي نغير في الديزاين ونغير في شويه حاجات. طيب يعني انا دلوقتي، انا لو الناس شايفه، فانا موجود عندي هنا على اليمين هالو وورلد، تمام، اللي هو الديزاين اللي انا عملته هنا. طيب لو انا دلوقتي
جيت لقيت مكتوب اندرويد تكست مكتوب هالو وورلد، لو انا غيرت هالو وورلد دي هتتغير هنا. جي يو سي مثلا بقت موجوده هنا جي يو سي، اي اسم انا بغيرها هي هتتحول له على طول. فهو الموضوع بكل بساطه انك بتحط كومبوننت او بتحط فيو بتكتبها اولها هنا، وبعد كده بننزل بتحط في الاتريبيوتس بتاعتها، وهنشرح برضو ازاي ده بيتكتب يعني، بس احنا بس بنشرح دلوقتي من بره. انا بقول ان انا عندي فيو اسمها تكست فيو، دي معناها ان انا عايز اظهر تكست على الشاشه، والتكست فيو دي ليها شويه اتريبيوتس احنا بقى هنذاكر يعني هنشرح منهم كام واحده دلوقتي. اولا اندرويد تكست دي معناها ان انا عايز احط تكست، فاي تكست هحطه هنا هيتكتب هنا. بس نركز بقى في الحته دي عشان مهمه. لو انا واخد بالي هلاقي فيه warning موجود على الاندرويد تكست مكتوب hard coded string should use at string resources. هنا بقى بنيجي لحته مهمه قوي في الاندرويد. ده سؤال انا هساله، عايز اشوف الناس ممكن تكون بتفكر فيه ازاي. لو انا حد جرب قبل كده ان هو بيبقى عنده ابلكيشن بيفتح بيبقى انجليزي، لو هو حول لغه الموبايل بيتحول لعربي. لو انت حولت مثلا لغه الموبايل العربي بتلاقي الابلكيشن برضو كل حاجه فيه اتحولت لعربي. حد عنده اي فكره ليه حاجه زي كده ممكن تكون بتحصل او بتتنفذ ازاي؟ بيقرا لغة السيستم في كذا فايل. ولا تمام قصدك تمام تمام كمل. كنت بقول إن الأبلكيشن بيشوف لغة السيستم مهم. وبيظبط على أساسها اللاي أوت وكده. أنت ممكن تكون عامل 2 لاي أوت لكل لغة أو حاجة كده. حلو حلو، يعني انت عايز تعمل لكل لغه لي اوت. مم. تمام تمام، هو ده ممكن، بس احنا بنعمل الاندرويد بيعمل حاجه اصيع شويه في النقطه دي. بدل ما يعمل لي اوت مختلف لكل لغه هو بيعمل ملف سترينج خاص بكل لغه. بدل ما هو يبقى اللي انت كده اللي اوت هيبقى واحد، بس انت عندك مثلا السترينج بدل ما هي مكتوبه هلو هتبقى اهلا. ده اللي انت عايز تغيره، انت مش محتاج تغير الديزاين كله، اللغه بس. تمام. وعايز طبعا تخلي كل حاجه من اليمين للشمال، ودي بتحصل باي ديفولت. تمام. ف فالفكره دلوقتي الاندرويد عندنا حاجه اسمها string file. السترينج فايل ده هو انت بتحط فيه كل الكلام اللي انت هتكتبه، كل السترينج اللي انت بتكتبه، كل النصوص اللي بتظهر عندك هتكتبه جوه الفايل ده. والفايل ده كل سترينج بتكتبه بيكون ليه نيم اللي هو يعني الايدنتيفاير بتاع السترينجايه دي او السترينج ده، والفاليو بتاعته. تمام. ولما بنيجي مثلا طب انا عندي لغه ثانيه، عندي عربي مثلا، باخد نفس الفايل هو بس بقول ان ده الفايل بتاع العربي، وفي الحاله دي بغير كل اللي مكتوب جوه، بخليه بدل ما هو انجليزي بخليه عربي بس نفس النيمز. فانت بتلاقي بعد كده الديزاين مجرد بس ما انت حولت اللغه هو بيعرف على طول وياخد الفايلز الثانيه. فزي ما هو قال، هو احنا محتاجين فعلا two different layout او two different files، بس مش اللي اوت نفسه، احنا هنعمل two different files من السترينج، وده اللي احنا هنشوفه دلوقتي. فانا طب السترينج فايل ده موجود فين؟ هو ريسورسز، هو موجود في res values strings. تمام. وهنلاقي حتى مكتوب فيه اسم الاب بتاعنا. طيب احنا هو برضو مكتوب في XML، اغلب الريسورس فايلز مكتوبه في XML. تمام. فبنكتبه ازاي؟ يعني احنا بنفتح التاج، يعني اي حد عارف XML هو تاب الطريقه دي وبنشرحها برضو قدام، بس هي XML مش صعبه، يعني انت بتفتح تاج، تفتح اللي هي بتاع ده ما اعرفش اسمه ايه. بعد كده هنكتب string لان ده string يعني object او whatever بتسمى ايه هنا، وبتدي له نيم عشان تعرف تريفرنس عليه على طول. احنا هنا هنسمي مثلا hello، ده هيبقى اسمنا. طب وهيظهر ايه؟ هيظهر hello world. تمام. يبقى احنا عندنا string اسمه hello، بس لما بيجي يظهر الفاليو بتاعته بتكون hello world. لما انت بقى بتيجي تحوله عربي انت بس بتاخد نفس الفايل ده، بس تقول الفايل ده بتاع العربي، وبنفس النيم ده تقوم جاي حاطط هنا بقى الحاجه الثانيه بتاعتك بس. طيب انا بقى ازاي ريفرنس ليه؟ هرجع تاني لللاي اوت بتاعي في التكست هنا. تمام. وبحط ات، دي معناها ان انا هريفرنس الحاجه اللي انا هريفرنس عليها دي موجوده فين؟ موجوده في string واسمها hello، الاقي ظهر لي هنا hello world. تمام. لو احنا خدنا بالنا كان في واحد تاني اسمه app name، لو انا مثلا غيرت hello دي خليتها app name هلاقيه غيرها هنا، جاب الفاليو اللي موجوده في الجزئيه اللي فوق دي. تمام. حد عنده اي مشكله في الموضوع ده؟ مش الفايل اسمه strings ولا string ده حاجة غير strings؟ لا هو الفايل اسمه strings بس الاليمنت جوه اسمه string.
يعني انا لما باجي بريفرنس بعد الاد دي ما بكتبش اسم الفايل. لا انت بس بتعرفه ان ده سترينج الريسورسز بتاعتك إيه. لان هو عنده ريسورسز كتير قوي، فهو بيبقى متسميين بانواعهم. يعني هل انت عايز توصل لسترينج، ولا عايز توصل لكالر مثلا، ولا عايز توصل لايه؟ تمام. مم. طيب بس لو مم. في كيس فيه 2 فايل زي ما احنا قايلين، واحد عربي وواحد انجلش، تمام. هيفرق ما بينهم ازاي؟ هما بيتحطوا في فولدرز مختلفه. يعني لما بنيجي نكريتهم، لو انت شفت الاستراكشر نفسها اصلا بتبقى معموله ازاي، هو بيكريت فولدر تاني بيبقى اسمه strings dash ar، وبيبقى موجود جوه الاي ار دي اللي هي عربك، بيبقى موجود جوه الفايل بتاعنا. هو بقى بيعرف يهندل كل ده. بس ده هنشرحه برضو بالتفصيل قدامي، ازاي الاستراكشر نفسها بتظهر اصلا، ازاي استراكشر الديفرنت دي. لان هو احنا مش بس بنقدر نعمل ديفرنت string فايلز، احنا بنقدر نعمل ديفرنت لاي اوتس للسايزز نفسها. يعني مثلا لو عندنا موبايل قد كده بنعمله ديزاين، ممكن نعمل ديزاين للتابلت مثلا او حاجه ثانيه مختلفه، وده كله برضو احنا اللي بنعمله. فبالتالي فكره ان احنا اوفر رايت ديزاين او اوفر رايت فايل، دي فكره في الاندرويد كله عامه. يعني دي اساسا من الحاجات المهمه جدا جدا هنتعلمها، عشان دايما نكون بنسبورت مالتيبل سكرينز، بنسبورت مالتيبل اندرويد سيستمز، بنسبورت كل حاجه مالتيبل لانجويج طبعا. فموضوع الفايلز ده كده كان نتكلم فيه قدام كتير. تمام. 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 آم، ماشي. طيب طب انا اقدر اعمل ايه تاني هنا؟ هنشيل بس شويه الحاجات اللي تحت دي، لان دي كانت خاصه بالكونسترينت فمالناش دعوه بيها. هو المفروض التكست فيو بالحجم الصغير ده بس، مش اصعب من كده خالص يعني. آم، طب انا اقدر احط ايه تاني؟ مثلا اقدر اغير الكالر. عادي خالص، برضه تكتب اندرويد وتعمل كولن، وتكتب الاتريبيوت بتاعتك. الاتريبيوت اللي احنا عايزين نغيرها هي التكست كالر، فانا هكتب تكست كالر. فهو هنا على طول لقيته بيجيب لي الاقتراحات اللي في دماغه، لان ده كالر بيختار من الكالر ريسورس فايل. زي ما احنا عندنا string فايل، عندنا برضو واحد تاني اسمه colors محطوط في الالوان بتاعتنا. يعني مثلا هنا هو على الشمال values تاني محطوط عندنا strings، موجود عندنا colors. colors دي بقى فيها الالوان اللي احنا بنحطها كلها. اي color انت عايز تستعمله بتيجي تكتبه هنا برضو، وممكن برضو نعمل له override اي حاجه انت عايزها. بس في الغالب في الكالرز مش هيبقى الكلام ده يعني. فبكل بساطه يعني مثلا هنا عندنا واحد اسمه black، واحد اسمه white، عندنا التيل، وكل واحد واخد الفاليو بتاعته. فانت ترجع تاني هنا تكست كلر، هقول له انا المره دي هريفرنس على هريفير على كلر، واقول له مثلا لا انا عايز بلاك مثلا. اتغير. تمام. طب انا مثلا عايز اغير السايز، يبقى اندرويد تاني تكست سايز، وهدخل مثلا ب 15 مثلا. بنفس السايز اللي كان موجود هنخليها مثلا 20، هنلاقي الحجم بتاعه كبر. تمام. اس بي دي اليونت اللي احنا بنستعملها في التكست، وهنتكلم عنها برضو قدام. لان كل حاجه عندنا، كل رقم عندنا ما ينفعش يترمي كده، لازم يكون ليه يونت معينه. وده عشان احنا ما ينفعش نسيب الارقام بيكسلز. يعني مثلا ما ينفعش اقول انا عايز الديزاين بتاعي يكون الويتس بتاعه مثلا 20، لان لو انا عملت ده في مثلا الموبايل ده مثلا في ريزوليوشن عاليه، فال 20 بالنسبه له مساحه قد كده مثلا. طب في موبايل تاني الريزوليوشن بتاعته واطي قوي، هتلاقي الديزاين بقى عامل كده. ليه؟ لان انت بتقول له انا عايز الديزاين بتاعي يكون 20 بس. لكن لما احنا بنستعمل بحاجه اسمها دي بي او اس بي كيونتس، هو بيقدر يحسب ريزوليوشن عاليه ولا واطيه، طب اكبر ولا اصغر، بتبقى حاجه ستريتش جدا، وبتبقى ايزوليتد عن البيكسلز يعني. تمام. بس يعني ده بكل بساطه التكست فيوز زي ممكن تتعامل. يعني انا مثلا لو خدت دي كوبي بيست كده، عليها ظهر هنا، ممكن اغير النيم دي اخليها هالو هالو وورلد. تمام. واحنا قلنا ان اللينير لي اوت بيحط الفيوز جنب بعض، هو حطها جنب بعض فعلا. طيب احنا قلنا ان لو انا عايز اخلي ده، اخلي هالو وورلد دي تحت سيف درويد. يعني عايز اخلي التكست الثاني ده تحت التكست الاولاني في الديزاين. حد عنده فكره ازاي ممكن نعملها؟ بخلي اتريبيوت في اللينير لاي اوت خليه فيرتيكال. بيرفكت، بالظبط. احنا قلنا ان اللينير لي اوت هو البيرنت بتاع الديزاينز دي، بتاع الفيوز دي، وهو بيحط كل حاجه لينير، يعني بيحطها على جنب بعض يا اما فوق بعض. هو الديفولت بتاعه بيحطهم هوريزونتال. فاحنا دلوقتي محتاجين نعدل في مين؟ نعدل في البيرنت فوق، نعدل فوق في اللينير لي اوت اللي هو هنا. يعني نعدل جوه الجزئيه دي، لان ده بتاعته. بكل بساطه انا هاجي هنا واقول ان انا اندرويد برضو اورينتيشن. اورينتيشن هي انا همشي فين.
هو على طول قال لك عايز فيرتيكال ولا هوريزونتال، هقول له فيرتيكال على طول، الاثنين بقى تحت بعض. تمام. الناس فاهمه ولا احنا ماشيين بسرعه؟ ما عنديش مشكله اعيد ده كله تاني، اي حاجه. تمام. تمام اوكي. لو حد مش فاهم أي حاجه مفيش مشكله. احنا هنشرح كمان حاجه في الاتريبيوت، واعتقد يعني هنبقى بس ان احنا هنشرح 2 اتريبيوتس كمان، وهنبقى احنا كده يعني قربنا نخلص، فاحنا قدامنا وقت ان احنا نشرح تاني. تمام. في بس حاجه عايز اقولها تاني في موضوع اللغات ده، اللي هو ازاي تخلي الحاجه تشتغل على اكتر من لغه. دي حاجه اسمها لوكاليزيشن. لوكاليزيشن ده كونسبت موجود في الويب وموجود في الموبايل ديفلوبمنت كلها. اي حاجه بتظهر بانترفيس للناس احنا عايزينها تكون بتدعم اكتر من لغه، فده لوكاليزيشن يعني، ده كونسبت معروف قوي. تمام. تمام. اوكي. طيب مكتوب هنا حاجه اسمها راب كونتنت، وموجود عندنا هنا ماتش بيرنت موجودين للويت والهايت. ايه معنى الكلام ده؟ من اساميهم راب كونتنت بتراب. يعني مثلا نفترض ان التكست بتاعك حجمه قد كده، هي هتخلي الفيو حجمها قد كده. التكست بتاعك كبر، هي بتكبر معاك. يعني هي دايما بتاخد نفس المساحه اللي واخدها الفيو نفسها، ما بتاخدش اكبر منها. يعني بتشوف اقل حاجه انت ممكن تاخدها وبتاخد الفيو دي. الماتش بيرنت هي بتشوف البيرنت بتاعك واخد مساحه قد ايه وتاخدها. يعني مثلا يعني خلينا نشوف المربع مثلا واقف لحد فين. ده اخره اهو، ده معناها راب ودي على اخرها. طب لو انا جيت مثلا في الويدث وقلت له انا هبقى ماتش بيرنت، ايه اللي بيحصل؟ الريكتانجل راح لفين؟ بالرغم ان انا المساحه اللي انا محتاجها قد كده، بس هو خدها المساحه كلها. ليه؟ لان هي دي ماتش بيرنت. انا بشوف البيرنت بتاعي عنده مساحه فاضيه قد ايه في الويدث وباخدها كلها. تمام. نفس الفكره لو انا عملتها في البيرنت، هلاقيه حتى رمى التكست الثاني بره. يعني التكست الثاني اتشال خالص. تمام. عشان هو هنا انا بقول له خد المساحه بتاعه البيرنت بتاعك كله، والبيرنت بتاعه خلاص هو خدها كلها. تمام. فهنرجع ده تاني راب. في حد عنده مشكله في الراب والماتش بيرنت؟ تمام. احنا ممكن نحط هارد كودد فاليوز، زي مثلا انا اقول 10 دي بي مثلا. هنشوف ازاي صغر التكست وخلاه كله يتكتب تحت بعضه. ممكن مثلا 40 مثلا دي بي، هلاقيه بيحاول يعملها كده. لكن لما انا بقول له راب، هو بياخد المساحه بتاعته وخلاص. تمام. تمام. ايه تاني اللي احنا عايزين نتكلم فيه؟ طيب احنا هنتكلم بقى عن اتريبيوت برضو كمان كده اسمها بادنج. ودي بقى هنتكلم عنها قدام كتير مع المارجن بتاعتها. واعتقد الويب ديفلوبرز اعتقد دلوقتي فاهمين كل حاجه في الكلام ده، لان هو بالنسبه لهم تقريبا هو نفس الكلام. في اي حد هنا اتعامل بسي اس اس قبل كده ايوه خالص؟ ايوه مين؟ ايوه انت احمد صلاح بيومي تقريبا. ايوه تمام اوكي. طيب. تمام تمام. فهي زيها بالظبط يعني سي اس اس في حته البادنج والمارجن والكلام ده، هي حرفيا تقريبا هي يعني نفس الكونسيبت. فالبادنج بكل بساطه هو يعني حشو بيديني مساحه فاضيه انا عايزها. يعني مثلا نفترض ان التكست فيو دي انا عايز الشويه اللي على الشمال دول انا عايزها تيجي كده شويه. فانا هاجي اقول اندرويد برضو تاني لان انا اتريبيوت. طيب انا هعمل ايه؟ انا عايز بادنج. طب انا هحطه فين؟ انا هحط البادنج ده على الشمال، فهختار بادنج ليفت. طب انا عايز احط كام هنا؟ هقول له مثلا 4 دي بي. فانت ممكن نكبر الرقم شويه. 16. كبر بيزقه كده على طول. الورنينج ده بسبب حاجه كده يعني، خلينا نتكلم عنها مره تانية. هي ليها علاقه برضو بالعربي برضو او باللغات اللي هي كلها بتبدا من اليمين للشمال. بس خلينا ده في مره تانية. فقال العربي يعني بيسبب لنا مشاكل كتير يعني. بس لو انت اندرويد ديفلوبر ومنزل التطبيق بتاعك لمصر ومستهدف مصر فيه وما حطيتش العربي فيه، هتتشتم شتايم انت مش متخيلها. انا ما اعرفش لسه بيشتموا لحد النهارده ولا لا، بس كان زمان لما كنت انزل الاب من غير ترجمه عربي هتتشتم في الكومنتس. وانت كده كده هتتشتم في الكومنتس لو نزلت اب يعني، بس في الحاله دي هتتشتم زياده. فخلينا دايما نترجم الابس بتاعتنا ونخليها تسبورت الار تي ال اللي هي رايت تو ليفت ديزاين، وده هنتكلم عنه قدام برضه.
فبالظبط انت هنا بتحدد المساحه بالظبط اللي انت عايزه تاخدها من الشمال وتمام. طب لو انا عايز اخد مساحه من فوق فاضيه، نفس الفكره. آه، تمام. اندرويد هشتغل بادنج توب، وبرضه هختار مثلا 16 خد المساحه من فوق. تمام. بس هذه كانت الاتريبيوتس اللي احنا كنا عايزين نتكلم عنها النهارده. فاضل بقى حاجه واحده اخيره، ازاي نران الاب بالايميليتور. فاول حاجه الناس لحد دلوقتي تمام. احمد جرب حط بادنج على اللينير لاي اوت نفسه. اوكي. خلينا نكبر الرقم. انا هشيل البادنج اللي هنا بس عشان الدنيا تبقى واضحه. البادنج في الحاله دي حصل له ابلاي على اللينير لاي اوت كله، فبالتالي كل التشيلدرن اللي جواه كلهم حصل لهم التغيير ده. يعني خلينا نشوف الديزاين بطريقه افضل شويه. بلو برنت دي بتخلي الموضوع يعني يوريك الريكتانجلز افضل والكلام ده. انا جبتها من فوق هنا. عندنا ديزاين وعندنا بلو برنت وعندنا ديزاين وبلو برنت الاثنين مع بعض. فخلينا بلو برنت هنا. هنا اللي اوت نفسه نزل، فاحنا شفنا الديزاينز دي كلها شفتت الاثنين مع بعض. تمام. يعني ايه الفرق ما بين البيدنج فوق والبادنج هنا؟ ان لما انا كنت حاطه هنا بيحصل بس للفيو دي، انما لما انا حطيته فوق حصل عليهم كلهم. تمام. طب حد عنده اي ماشي، حاجه هنا؟ تمام. ايه الفرق من دي بي واس بي؟ اس بي بنستعملها في التكست، ودي بي بتستعمل في المساحات نفسها، وهما الاثنين ليهم ديفينيشنز معينه يعني ازاي بيشتغلوا، بس ممكن نتكلم عنها قدام برضو بتفاصيل اكتر يعني، عشان بس مش هينفع لو دخلنا في كل حاجه في الاندرويد في نفس اليوم هتبقى مشكله. بس هي بكل بساطه اس بي تكست، دي بي اي حاجه ثانيه. تمام. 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 في اي حاجه هنا؟ اي حد عايز يجرب اي حاجه؟ طيب اي اتريبيوت اي حاجه؟ هو البادنج ده بيبقى بياخد من السايز بتاع التكست فيو، صح؟ يعني لو حطيت له السايز هيرميه بره، مش راب. لو انا عامله مش راب، لا هو بيزود يعني تمام. هو واخد من، انت لو حاطط 20 دي بي مثلا هو هياخد من الجزئيه بتاعتها دي. يعني مثلا احنا لو حاطين في الويتس هنا، خلينا نشيل البادنج من هنا مثلا 80 دي بي. وجينا هنا في البادنج مثلا حطينا بادنج ليفت، حطينا مثلا 10. عايزين رقم يفرق في البتاع، يعني مثلا حطينا 100. هتلاقيه هو بدأ يكبر الديزاين عشان يعرف يرسم فيه، بس كده كده ما عرفش يرسم فيه لان احنا كده كده ال 100 اصلا اكبر من ال 80، فهو رمى كل حاجه بره. يعني ممكن مثلا لو خلينا ال 80 دي مثلا 120، فحط ال 80 هنا وبدأ يرسمها وساب بس ال 20 بكسل او ال 20 دي بي اللي موجودين في الاخر للتكست، فهو بياخد من الفيو. في حاجه تانية بقى بتعمل حشو لبره اللي هي المارجن، بتزود الحاجه من بره، هم عكس بعض، البادنج جوه المارجن بره، بس دي ممكن نتكلم عنها دلوقتي. يعني هي بكل بساطه عكس البادنج يعني. تمام. تمام. في مثلا لو انت عايز تعمل حاجه زي كده باك جراوند، برضو تختار مثلا، يعني بيغير الباك جراوند نفسها. انت ممكن بقى تلعب، يعني هي الديزاين هنا بيبقى لعب اكتر منه شرح يعني. بس احنا كده كده هنشرح كل الفيوز، يعني اعتقد السيشن اللي جايه او السيشن اللي بعدها هنشرح البيزك فيوز، بعد كده هنخش في الكومبليكيتد فيوز زي انك تعمل سوايب وتعمل بقى نافيجيشن والكلام ده. فكل الفيوز هتتشرح ان شاء الله بس مع الوقت يعني. خلاص ندخل ازاي نران الاب. تمام. هنا احنا محتاجين ان احنا نران ايميليتور لينا، عشان احنا محتاجين نرن الابلكيشن على حاجه نجرب عليها والكلام ده. خلينا نكون صراحه، الاندرويد ايميليتورز من اكتر الحاجات اللي ممكن تبهدل الاجهزه. هو تقيل بغباء، اندرويد ستوديو اصلا لوحده تقيل، فاندرويد ستوديو مع الايميليتور بتاعه يعني محتاج جهاز يعني صعب شويه. فلو انت لو ما رنش معاك او كان تقيل ومتعب والكلام ده، انت بكل بساطه هتوصل موبايلك باليو اس بي وترن عليه، بس تعالى.
وانك تخلي الابلكيشن بتاعك يتقري على اندرويد ستوديو دي محتاجه شويه حاجات كده، ممكن نبقى ننزل اللينك بتاعها، هي بسيطه خالص يعني. بس انت حاول مع الايميليتور تشتغل على جهازك كويس قوي قوي، لان هو بيبقى اسرع كتست. لو ما اشتغلش موبايلك معاك عادي تمام. وممكن تستعمل حاجه زي بلو ستاك تبقى اخف شويه، وممكن حاجه اسمها جيني موشن. بس اعتقد جيني موشن دلوقتي بقى بفلوس. انا بفلوس حسين تقريبا دلوقتي ولا لسه فري؟ تقريبا بفلوس بس مش متأكد يعني. بالظبط. فهو كان زمان فري، فاعتقد من فتره كده اتغير. فيعني على حسب انت بقى هتعمل ايه. فانت في الغالب بتستعمل الايميليتور بتاع السيستم نفسه بتاع اندرويد ستوري. ازاي نكريته؟ هنيجي على الزرار اللي هنا ده اللي هو فوق اللي هو مكتوب اي في دي مانجر، فانت هتشغله. دي الاجهزه اللي انا مكريتها. انت في الطبيعي بتكريت اكتر من جهاز على اكتر من سيستم وعلى اكتر من سايز، عشان ده بيفرق معانا في انت بتبقى عايز تجرب التطبيق بتاعك على كل البوتنشال ديفايسز اللي موجوده في السوق اللي انت بتارجته. تمام. فاحنا مثلا هنعمل كرييت فيرتشوال ديفايس، وهنا بتختار الحجم بتاع الجهاز بتاعك او يعني نوعه ايه. مثلا هنا بيكسل 3 مثلا. تمام. هو بيقول لك السايز بتاعه ايه، الريزوليوشن بتاعته ايه، الدنسيتي بتاعته ايه. الدي بي اي هنا دي ليها علاقه بالدي بي اللي كانت هناك يعني. ودي تقريبا عندك كام بيكسل في الانش او حاجه زي كده. فانت انش بتعمل في هنا الانش. نيكست. بالظبط. فيعني بيبقى عندك اللي هو عندك كام حاجه في الانش والكلام ده، وده بقى يتحسب عليها الحسبه اللي هم بيحسبوها عشان ما يحصلش ستريتش او كومبريس في الديزاين. فاحنا هنعمل هنا نيكست. هنا بقى بتختار الاندرويد سيستم بتاعك. اندرويد ار كيو. ار ده اللي هو 11، كيو ده اللي هو 10. فعلى حسب انت بقى عايز تجرب على انهي ديزاين. ار ده اللي هو لسه نازل من شهرين ثلاثه كده من جوجل. تمام. انت بتختار الديزاين او بتختار الايمج. في الغالب بتبقى مش معمول لها داونلود. يعني هنا مثلا انا عامل داونلود لار وكيو بس. انت بقى بتختار الديزاين السيستم بتاعك وتعمله داونلود، بعد كده تعمل نيكست. هو هياخد شويه وقت عندك لان هو بيبقى حوالي جيجا تقريبا او اكتر، ما اعرفش الصراحه كام يعني. وتنزله وبعد كده تختار، وبعد كده نيكست. هنا بقى بيبقى عايز تسميات الحاجات بتاعتك، فبتسمي مثلا اسم الديفايس بتاعك. بتختار بقى شويه حاجات هنا مش مهمه. قدام شويه ممكن حد يحتاج انه يغير حاجات في الادفانسد. هنا الادفانسد دي بتقول الجهاز ده راماته قد ايه والكلام ده. لو انت عايز تميمك ديفايس معين في دماغك عايز تست عليه ممكن تكريته انت من هنا خالص، فبراحتك يعني. وبعد كده بنعمل فينش. بالظبط. هنا بقى موجود بتعمل ستارت. اوكي ممكن ثانية واحدة بس اغير حاجة عشان يبقى زي اللي عندكم بالظبط. تمام. هنا الديفايس بدأ ان هو يرن. هو المفروض بيبقى يعني هو حرفيا شبه اي اندرويد ديفايس انت استعملته يعني. هو بيسيميليت كل حاجه، حتى الهاردوير نفسه بيإيميليت، فكل حاجه انت عايزها هتبقى موجوده هنا. بيرن عادي. فعلى ما الاب بقى يرن والديفايس يفتح وكده هنتكلم عن حاجه مهمه. بس انا عايز اتاكد من حاجه بس. الناس معانا لحد دلوقتي ولا إيه الدنيا؟ تمام. معاك. تمام. طب احنا عايزين حتى نفهم بقى ايه اللي بيحصل اصلا لما انا باجي ارن الابلكيشن بتاعي. يعني انا المفروض دلوقتي لما الايميليتور يفتح انا هدوس على الزرار الاخضر اللي فوق ده. ايه بقى اللي بيحصل في الحاله دي؟ حد يعرف الاي بي كي فايلز؟ حد اتعامل معاها قبل كده؟ اعتقد كل اللي معاه اندرويد المفروض اتعامل معاها قبل كده. ايوه. تمام. لسه. تمام. اي اندرويد ابلكيشن هو لازم بيكون اي بي كي. يعني هو خلينا نقول ان هو كلهم اي بي كيز. تمام. الاي بي كي فايل ده بيبقى عباره عن هو عامل زي الزيب فولدر كده او الزيب فايل او اي حاجه كومبريسد. هو بكل بساطه بنحط شويه ملفات كتير كده جوه بعض ونحطها في الفايل ده. هو الاي بي كي كده.
واختصار اصلا اندرويد ابلكيشن باكج. فهو بكل بساطه ده اللي بيران اي اب بتاعك او اي حاجه انت بتعملها، لازم في الاول في الاخر خالص هتتحول لاي بي كي، والاي بي كي ده هو اللي يروح للجهاز، يعني انت يروح للديفايس بتاعك اللي هترن عليه. يعني انت لما تيجي ترفع الابلكيشن بتاعك اصلا على الستور هتدي له الاي بي كي ده. طيب ايه اللي بيحصل بقى لما انا بدوس ستارت؟ انا لما بدوس ستارت بكل بساطه هو بيروح يحول الجافا فايلز بتاعتي او كوتلن، بيحولها للبايت كود اللي هي بقى 0 1 والحاجات دي. بعد كده بيروح يجيب اللايبرز ويجيب الريسورسز اللي احنا استعملناها مع البايت كود اللي احنا حولناه ده، ويحطها كلها في الفايل اللي هو اسمه اي بي كي ده. بعدين ياخد الاي بي كي فايل يحطه على الايميليتور ويعمل له انستول. يعني انت لما بتدوس ران على اندرويد ستوديو بيعمل كل ده. عشان كده لو جهازك هنج حبتين فصباح الفل، مش مشكله قوي. تمام. هنا المفروض الديفايس بدأ يشتغل. انا مش عارف هو ليه بطيء كده بس قشطه. هو انا كل مره هرن الايميليتور هيفتح الجهاز من الاول ولا دي اول مره بس؟ لا لا اول لا، مره بس. هي اول مره بس. اوقات ممكن يهنج منك تضطر تخليه يفتح من الاول، بس يعني في الغالب لا، نادر لما بتحصل الموضوع ده، يعني على حسب برضو الجهاز بتاعك يعني. تمام. والمره دي كمان طول بالذات علشان دي اول مره نعمل فيها ديفايس، احنا عملنا ديفايس جديد. بالظبط. لكن انت لما تيجي مثلا تقفل الديفايس وتيجي تفتحه تاني هيعتبره كأنه ديفايس معاك قديم يعني. بالظبط اكنك مثلا كنت عامل اللي هو الديفايس يفتح بتاعك على سليب طول. او حاجه زي كده. يعني بالظبط. اه. فدلوقتي هنعمل، المفروض بقى تختار الديفايس بتاعك هنا من القائمه دي، فاحنا مختارين الديفايس اللي راننج وهنعمل له ران. اول مره بتعمل ران برضو بياخد شويه وقت، لان اي حاجه فيها جرادل بيلد راننج في اول مره بتبقى تقيل. تمام. فاحنا مستنيين دلوقتي ان هو يحمل يعني. صحيح، الايميليتورز دي اسمها اي في دي، الاختصار بتاعها اللي هو اندرويد فيرتشوال ديفايس، اي في دي. تمام. في حد عنده اي سؤال لحد هنا على ما يفتح؟ هو هيران دلوقتي خلاص. تمام. عندنا سيف درويد سيشن 1 وعندنا هالو وورلد. اللي موجود فوق ده النيم بتاع الاب، وده عامه حاجه اسمها تول بار، وده بيتحط باي ديفولت. تمام. دي حاجه ليها علاقه بالماتيريال ديزاين والثيمينج والكلام ده، ودي برضو قدام يعني لما نخش في الديزاين شويه. تمام. طب هنا الايميليتور انت ممكن تعمل كل حاجه، يعني ممكن تروتيت الديفايس بتاعك، ممكن تعمل اللي انت عايزه كله يعني. تمام. طب معلش التول بار ليه ما بنتش في اللاي اوت في الديزاين؟ لان هي يعني هي بتبقى معتمده على الثيم نفسه اصلا بتاع الابلكيشن نفسه، والثيم ده بيكون ديفاين على الاب كله. تمام. تمام. طب انا لو عايز اغير فيها ازاي لو اعمل انت تشيك لو عليها؟ دي حاجه بتتغير في الثيمز اللي هنا دي، يعني دي من الطرق اللي انت ممكن تغير فيها. يعني كلر، يعني مثلا لما بتخش على الثيم ده المفروض بيبقى محطوط فيه الالوان اللي انت بتستعملها في حاجات معينه. يعني كلر برايمري ده، يعني شايف كلر برايمري هنا ده معايا. معاك. تمام. البرايمري كلر هو الكلر اللي هنا ده اللي هو الكلر تول بار. الكلر برايمري الفاريانت اللي هو فوق ده اللي هنا ده. تمام. والمفروض بيبقى اتقل منه بدرجتين، وموضوع الدرجتين ده هنشوفه قدام. او يعني لو حد عايز يسرش على الماتيريال ديزاين ككونسبت يعني. فلو انت مثلا عايز تغير اللون ده ممكن مثلا نحط ايه الالوان اللي عندنا مثلا. ممكن تيل 200 مثلا. لو عملت ري ران للاب طيب أحمد، ممكن تبقى توري ازاي بترن الأب تاني؟ تمام. بالنسبه بس للكلر اللي هنا اتغير اللي كان بيسال. تمام. عشان انا غيرته من هنا. فدي بكل بساطه هو انت بيبقى عندك ثيم فايل كده برضو في الريسورسز، ده اللي بتحدد فيه كل لون
عامل ازاي، اللي هو البرايمري هيبقى كذا، والبرايمري فاريانت بتاعه هيبقى كذا اللي هو اللي فوقه، والاكسنت بتاعي هيبقى كذا والكلام ده. تمام. لو عاوز فهو تشيله تقدر تشيله كمان. اقدر اشيله اه. ممكن يكون ممكن يتشال من الثيم، وممكن يتشال من الكود بتاعك. مش الاثنين مهم يعني ممكن تشيله ما يحصلش ممكن حاجة تشيله ومكمل ممكن عادي. تشيله بس هو اغلب الابس هتبقى كده يعني. ده البيزك فورم بتاع اي ديزاين ابلكيشن اعتقد يعني. انت اي اندرويد بتفتحه في الغالب بيكون ديزاين كده، صح؟ تمام بيبقى عندنا القائمه اللي فوق، وبعد كده عندنا نافيجيشن تحت، وده البيزكس بتاعت الاندرويد. تمام. طيب could you please clarify a bit more and I don't get your question. احمد انا يعني فهمت خلاص. هو كان حد بيسأل ازاي بنرن الاب. تمام. ازاي نرن الاب؟ تمام. الرام بتاع الاب نشرح من عند الايميليتور نكريته ازاي، ولا من عند الرام بس؟ مين حرف ايه اللي هو سأل؟ لو لسه موجود ممكن ترد علينا بس. من عند الايميليتور. اوكي. طيب احنا اول حاجه محتاجين نكريت ايميليتور عشان نران عليه. وكان بس في سؤال فوق بيقول امتى تست على ايميليتور، وامتى كده من عند الانترفيس. هنيجي للسؤال تاني بتاع ازاي نران، بس هجاوب على اللي فوق بس. بيقول ليه اران هنا، ليه ما انا عندي انترفيس هنا، ليه محتاج اران على الاب؟ ده عشان بس الديزاين بتاعنا مجرد لاينين، لكن انت بعد كده ممكن يكون عندك ليست بيحصل فيها داتا بتتملي، ممكن عندك زرار بيتداس، هيكون في حاجات كتير قوي اكشنز بتحصل. فهو الانترفيس ده بس معمول عشان تشوف البيزكس بتاعتك، انت تحط الحاجات فين، مكانها فين. لكن لو كان فيهوش اي انتر اكشن، يعني مثلا دلوقتي لو عملت فيتش الداتا او جبت شويه داتا وعايز اعرضهم، هو مش هيعرضهم، ده كود ستاتيك. الاكتيفيتي بقى اللي هو الجافا كود اللي احنا اتكلمنا عنه في الاول، هو بقى اللي بيعمل الانتر اكشن ده كله. فعشان كده عشان اشوفه لازم ارن الاب، لازم يكون عندي بروسيس، لازم يكون عندي حاجه حيه شغاله. تمام. طيب نقفل الايميليتور ده. تمام. احمد احنا دلوقتي ممكن ايوه سؤال؟ هو الايميوليتور ازاي هيتعامل مع السنسورز اللي موجوده في الموبايل؟ يعني مثلا لو هو بستخدم مم. جيروسكوب مثلا او اكسلرومتر مثلا، ازاي تمام. اتعامل مع الحاجه دي؟ هو في بيفكها. في تقدر يعني مثلا لو دخلنا في السيتنجز دي هنا، موكت. بالظبط عندك فيرتشوال سنسورز. مم. عندك دي كلها، دي بتاعت الاكسلرومتر والجيروسكوب، الاثنين هنا، هو الماجنومتر وكل اللي انت عايزه. وتبدا بقى تغير يعني دي وضعيه الاب، كل اللي انت عايزه. تمام. تمام. ممكن تعمل موف كمان لو انت عايز تعمل حاجه. يعني انت شايف اصلا هتلاقيه ورا ساعات لما انا بغيره بيتغير يعني whatever. تمام. هتلاقيه مثلا ورا عملوا لاندسكيب لما انا غيرت الزيرو روتيشن بتاعه. تمام. تمام. عندك فينجر برينت هنا برضو، هو بيفيكها. هو بيفيك كل حاجه يعني، حتى الكاميرا ممكن تخليه يفتح كاميرا اللاب، وممكن تخليه فيك كاميرا، يعني اللي انت عايزه من الاثنين. دي كلها برضو في السيتنجز هنا، ممكن تلعب فيها تعمل اللي انت عايزه يعني. دي الكاميرا ممكن تحط اصلا ايمج وتقول له انا عايز الصوره دي هتظهر في الكاميرا، يعني هو بيميمك كل حاجه. يعني الايميليتور بتاع اندرويد هو قوي فعلا، قوي فعلا يعني. هو في كل حاجه انت ممكن تتخيلها ما عدا البلوتوث، ما فيهوش بلوتوث، لكن في كل حاجه ثانيه. تمام. تمام. هنقفل بقى البتاع ده عشان نكريته من اول وجديد. احنا اول حاجه محتاجين نكريت الايميليتور، فالزرار ده اللي هو AVD مانجر. AVD مانجر، او ممكن تدوس هنا وتعمل AVD مانجر برضه اللي انت عايزه. فاحنا هندوس هنا create virtual device اللي هي البلاس اللي تحت، وهنا بتختار حجم الجهاز وشكله والكلام ده. انا في الغالب بختار بيكسل 3 يعني، ده افضل حجم بالنسبه لي في الديفولت يعني. وبكل بساطه بتعمل نيكست. انت معايا لحد هنا صح؟ نفترض ان انت معانا، نفترض ان انت معانا. تمام. طيب فهنا بقى بتختار الايمج نفسها او اللي هي السيستم نفسه. فاحنا هنا قلنا ان احنا بنشتغل بار مثلا اللي هو اندرويد 11، لان انت عارف ان اي اندرويد ديفايس ليه سيستم، فانت هنا تختار الفيرجن بتاع السيستم. وزي ما قلنا احنا بنعمل اكتر من جهاز بعد كده، وكل جهاز بكل سيستم وسايز وبتاع، عشان نجرب على كل الفرايتي اللي عندنا من الديفايسز قبل ما نطلع ابلكيشن للسوق، نبقى احنا مجربينه على اجهزه كتير. تمام. وبرضه هيطلع لك باجز.
بس ده حوار تاني. فهنا اختار السيستم بتاعك. فاحنا مثلا نختار ار اللي هو اندرويد 11. وبعد كده هنا بتدي له اسم بس عشان تبقى عارف ده بتاع ايه. فمثلا نفترض هسميه سيشن 1. تمام. بس انت ما تغيرش اي حاجه ثانيه خالص. اعمل فينش، ما تغيرش اي حاجه ثانيه خالص يعني. بس هو كده اتعمل له كرييشن. انت بقى بكل بساطه هتيجي تقول له رن، افتح لي الايميليتور ده، هتلاقيه جالك هنا. طب انا المره الجايه لما كريته وعايز ارنه على طول، انا كده كده كريته اصلا، هتفتح القائمه دي هتلاقيه موجود عندك اسمه. تمام. احنا مستنيينه رن. تمام. الرن نفسه عايزه ولا الموضوع كده كويس؟ تمام. طيب هو ده بكل بساطه الحاجات بتاعت النهارده يعني. فحد عنده اي سؤال او عايزنا نريكاب تاني على كل حاجه اتقالت او كل اللي حصل النهارده؟ ممكن تقول المانيفست تاني؟ اوكي. طيب اندرويد مانيفست هو موجود فوق هنا اول حاجه. تمام. في الباكج بتاعته. وهو بكل بساطه عنده كل الانفورميشن بتاعت الابلكيشن بتاعتك. يعني اي حاجه الاب بتاعك هيعملها لازم هو يكون عارفها. لازم. مش يعني ممكن ناس تكون بتهاك حاجه زي كده او بتلعب فيها، بس احنا بنتكلم في الديفولت بتاع الاندرويد. هو لازم الانفورميشن بتاعت الابلكيشن كله تكون جوه. يعني مثلا عندك كام اكتيفيتي، الاكتيفيتيز اللي عندك ليها علاقه مثلا باكشنز معينه. طب انهي سكرين بتاعتك هتظهر اول واحده؟ طب الايكون بتاعت الاب بتاعتك عامله ازاي؟ الجمله اللي كنا بنتكلم عنها من شويه اللي هي ار تي ال، رايت تو ليفت، اللي هو لو انت الديزاين بتاعك بيتحول من يمين للشمال في العربي مثلا. هل انت سبورت للكلام ده ولا انت مش عايز الابلكيشن بتاعك يقلب الديزاين كده؟ طيب النيم بتاعك، الايكون زي ما قلنا، كل الكلام ده. يعني مثلا هقول لك لو انا دلوقتي عايز اقول له ان انا هيوز الكاميرا، فانا بقول له يوزز مثلا بريميشن كاميرا مثلا. كده انا قلت له ان انا هستعمل الكاميرا. تمام. بكل بساطه. فعايز مثلا بريميشن ان انا هقول له ان انا هستعمل انترنت، انا كده بستعمل انترنت. لو انا ما كتبتش اللاين ده وجيت جوه في الكود بحاول اعمل اي اونلاين ريكوست او اي جيت ريكوست او بوست ريكوست او وات ايفر اي حاجه ليها علاقه بالنت، هو هيقول لي ما ينفعش، وهتلاقي الاب بتاعك بيشت داون او بيحصل له باج او ايرور او اي حاجه. لان هو محتاج الموافقه دي، محتاج البرميشن ده. والبرميشن سيستم كله عامه هنتكلم عنه لان حصل فيه تغييرات كتير قوي يعني. ده سيستم كبير. تمام. تمام، فهمت. في اي حاجه ثانيه؟ ماريا كانت تسأل ايه الفرق ما بين minimum SDK وتارجت SDK وcompile SDK. المينيمم SDK ده احنا كنا قلنا في الاول minimum SDK ده هو بندي ال API version بتاع الاندرويد او الفيرجن بتاع اندرويد اللي هو فاكرين في الاول احنا خليناه يبقى جيري اللي هو كان 16. احنا عارفين كل اندرويد فيرجن ليه رقم معين، ليه كود معين، فالجيري بين مثلا هو 16. طب ده معناه ايه؟ ده معناه ان احنا هنخلي الابلكيشن ده يشتغل بس على الديفايسز الجيري بين اند اباف. طيب لو واحد مثلا هيسأل ليه مثلا ما نخلوش يكون اول فيرجن اندرويد، اول فيرجن اندرويد اللي هو 1 اللي هو في الحقيقه هو ملوش اسم بس احنا بنسميه الفا، كان اسمه الفا. يعني هو الفكره ان كل لما المينيمم اس دي كي يزيد فكل لما الفيتشرز الديفلوبر يقدر يمبلمنت يبقى اكتر، لان مش كل حاجه بتبقى سبورتد على الاولد اندرويد فيرجنز، فدي برضو بتافكت الديفلوبر انه يسبورت فيتشرز معينه. فعاده احنا بنخلي المينيمم اس دي كي يعني جيربين هو يعني كده بيسبورت most of the devices nowadays اللي هو 99.8% كانت، فهتبقى mostly يعني available على كل الديفايسز في العالم يعني. طيب الفرق ما بين compile SDK و target SDK انا شايف ان احنا ممكن نشرح ده اكتر لما نخش في حاجه اسمها graded. شايف ايه يا احمد؟
بالظبط. هي حاجات ليها علاقه بالكود اللي احنا بنكتبه، يعني هيحصل له كومبايليشن تحت انهي اس دي كي والكلام ده، بس دي هنخليها قدام شويه. هي كده كده الاثنين دول مهمين جدا، لان دلوقتي التارجت اس دي كي بتاعتنا رفعت 29. يعني من الاسبوعين الجايين اي ابديت هيحصل على الستور او اي حاجه تحصل على الستور لازم التارجت اس دي كي بتاعتك تكون 29. وده بيجبرك على اكواد معينه. يعني مثلا في حاجه اسمها الستورج سيستم، او ازاي بنأكسس الفايلز عندنا في اندرويد. دي اتغيرت كتير. يعني المفروض ان احنا كنا زمان بنقدر نوصل لاي فايل في السيستم، دلوقتي ما بقاش مسموح بالكلام ده. طيب ازاي؟ ما هو الكود قبل كده كان شغال. ما هي- الكود كان شغال على اس دي كي قبل كده. الاس دي كيز الجديده مش بتشغل الكود ده. فعشان كده جوجل بقت رافضه ان اي فايل يجي او اي ابلكيشن يجي التارجت اس دي كي بتاعته اقل من 29. ليه؟ عشان تجبر الابلكيشنز كلها انها تستعمل السيستم الجديد بتاع الاستورج. ليه؟ لان ده مور سكيور. هو شبه الاي او اس بالظبط اصلا السيستم الجديد. فالتارجت اس دي كي هو اللي بيحدد حاجه زي كده. يعني فاحنا هنتكلم عنهم يعني بمور ديتيلز لما نخش جوه شويه، عشان هم فيهم تفاصيل كتير قوي، يعني خصوصا في موضوع ان هم كلهم بيتحددوا من الفايل ده، واحنا ما جبناش سيرته خالص النهارده. فلما نيجي نتكلم عنه، ده الجراد الفايل اللي حسين نتكلم عنه. لما نيجي وقتها نبقى نتكلم عنهم هما الاثنين هنا، هما والكومبايل اس دي كي فوق. تمام. طيب كان في حد بيسأل هو الاورينتيشن لازم يبقى رأسي او افقي بس ما ينفعش الاثنين؟ هو ممكن احنا نخليها الاثنين بس ليها طريقة معينة. يعني ممكن احمد توري لهم ازاي مثلا نعمل لاي اوت يبقى عبارة عن هوريزونتال بعد كده فيرتيكال، لو مثلا تحط اثنين لينير لاي اوت. تمام. هو بتعرف فين؟ انت عايز تعمل تو ديفرنت لاي اوتس وهو يغير ما بينهم، ولا عايز يعني تعمل بص، ايه؟ اعمل لينير لاي اوت الاورينتيشن بتاعه يبقى فيرتيكال، جواه لينير لاي اوت تاني الاورينتيشن بتاعه هوريزونتال، وتحتيه آم، مثلا تكست فيو. بس انا تقريبا هو يقصد الاورينتيشن بتاعت الجهاز نفسه اللي هي دي، ولا هو يقصد ايه؟ ان هو الديزاين لا يقلب لو انا لا غيرت حاجه زي كده؟ لا، هو تقصد ايه؟ قصده على الاتريبيوتس بتاعت الاورينتيشن بتاع لينير لاي اوت. هو كان اوكي. بيسأل هل يعني هو دلوقتي ينفع هوريزونتال او فيرتيكال؟ طيب افرض لو تمام. احنا عايزين نعمل الاثنين في نفس الوقت. اعمل لينير لاي اوت تاني مم. وتديله الاورينتيشن التانية اللي انت عايزها، اللي هي تبقى هوريزونتال، وتحط التشيلدرنز بتوعك اللي انت عايزه. فهي بتبقى نستد. يعني انت لو عايز تعمل حاجه بالمنظر ده اللي هو شويه كده وشويه كده، فانت بتحط اتنين جوا بعض. تمام ولا ايه؟ جرب حط جواه طيب اي تكست فيو بس عشان يوضح اكتر. اوكي. ثواني، نخليها راب. ده بطن. ده زيه زي التكست يعني. انه فرصه ان احنا نظهر حاجه. آم، ماشي. ممكن اظهر في ده احنا قلنا ان هو هوريزونتال. ممكن اظهر مثلا جنبه. طب ما كده باقي الكلام اختفى عشان انا كنت حاطه ماتش بيرنت، فهو خد الهايت كله. تمام. لما انا رجعته راب خد المساحه بتاعته بس. هعمل دي راب برضو. لو انا مثلا هعمل هنا تكست فيو تاني، راب هعمل هنا تكست. ده مثلا هنسميها اب نيم. بالظبط. فاحنا دلوقتي بقى عندنا اللي اوت اللي بره خالص الاساسي هو فيرتيكال، فحطيتهم كلهم كده جوا بعض. بعد كده بقى عندي واحد تاني لينير فيه هوريزونتال. تمام كده كده. فهو اللينير يعتبر ابسط اللي اوتس اللي موجوده. يعني احنا كده كده هنتعلم حاجات تانية هتبقى كويسه قوي. تمام. في اي حاجه تانية؟ تمام. مصطفى كان سألني سؤال برايفت. كان بيقول ان هو لو انا عايز اغير الكود اللي عندي هنا من جوه الجافا، ده ممكن يعني. بس عشان احنا مش هنتكلم عن دي دلوقتي، بس هي سهله يعني. بس خلينا برضه نأجلها للمره الجايه. هي كده كده المره الجايه هنبقى احنا ازاي نعمل انتر اكتيف ابلكيشن، ازاي يبقى الابلكيشن فيه كليكات بقى وحاجات حلوه من دي. يعني هو بس النهارده انا كنت عايز نعمل حاجه مور سمبل عشان احنا لسه دي اول سيشن. فكان الموضوع يبقى سيمبل خالص، وبعد كده نشوف قدام ممكن نعمل ايه. هو كده كده الكورس المفروض هيقعد معانا السمستر كله.
لو خلصناه بدري هناخد شويه حاجات كده جميله معاه، ممكن نقعد نبيلد ابلكيشنز مع بعض. لو خلصناه متاخر ممكن نسيب جزئيه منه للسمستر الجاي، مفيش مشكله. وكده كده اصلا بعد البيجنر كورس انت ليترالي تقدر تعمل اي اندرويد اب. انت بس البروفيشنال كورس فكرته ان احنا هنخليك تعمل روبوست ابلكيشن بيقدر ان هو يسكيل، ابلكيشن بيقدر ان احنا نعدل عليه مع الوقت. الكود بتاعنا يبقى ليه اركتكتشر معينه، عارفين المشكله فين، البج فين، عارفين الدنيا تتصلح ازاي. وده هو ده اللي هيخليك تشتغل يعني. انت البيجنر تقدر تعمل اي اب، بس انت لو قدمت في اي انترفيو تمام. وده عامه اصلا كان الاندرويد بتاعنا لحد 2015 يعني، او لحد 2017. وبعد كده مره واحده جوجل بقت مهتمه اكتر بالاندرويد سيستم، وبدات انها تقدم لنا حاجات معينه لازم نشتغل بيها والكلام ده، واركتكتشرز معينه ولايبرز معينه والكلام ده. بس في حد بيسال البروفيشنال كورس امتى؟ السمستر الجاي. لو عايزين يعني، لو في ناس اوريدي مستواها كويس وعايزه، احنا ممكن نقسم. ممكن واحد فينا، انا وحسين، واحد يدي الكورس ده واحد يدي الكورس ده. بس ما اظنش ان احنا هيبقى في العدد الكافي ان هو يبقى التو كورسز مع بعض، فنستنى لما الكورس ده يخلص وبعد كده. تمام. في حاجه انا تانية كان عندي حسين؟ تمام ولا؟ تمام. كان عندي سؤال بس. مم. هو دلوقتي عموما الاندرويد ديفلوبرز يعني بيبقى غالبا الديفلوبر الواحد بيشتغل على الفرونت اند والباك اند، ولا عادي ممكن يبقى في حد شغال باك اند بس؟ لا، احنا عندنا بنعمل الاثنين، لان احنا مش منفصلين قوي يعني. المجال عندنا مش زي الويب شويه، الويب منه كبير فمتقسم، انما احنا يعتبر فول ستاك، يعمل الاثنين. تمام. وصدقني الديزاين مش صعب يعني. هو ممكن يبان في الاول ان هو ده انا بقى اكيد محتاج اعمل زي بتوع الويب وفريم وركس وبتاع، لكن لا خالص يعني. هو سيمبل خالص يعني. تمام، شكرا. تمام. عمر بيسال السيشن تايمينجز. احنا غالبا هنثبت الثلاث. اليوم الثاني انا ما اعرفش ممكن يبقى امتى، ممكن يبقى جمعه مثلا او حاجه زي كده. فخلينا نشوف يعني، خلينا نشوف بس نظبط الدنيا يعني. حسين كان قال لي ان هو نسالكم لو عايزين نشرح كوتلين الاول، بعد كده نكمل في الاندرويد يعني، ولا نخلينا ماشيين اندرويد جافا لحد بوينت معينه بعد كده نحول كوتلين. فانا هنزل بول النهارده او بكره يعني في اي وقت. نشوف الموضوع ده يعني. مفيش بول هنا على زوم، او عشان مش كل الناس موجوده على زوم. فلو عايزين نحول لكوتلين قشطه، ممكن نبدا من الاسبوع الجاي على طول سيشنز الكوتلين. ممكن تاخد كبيزكس بتاعتها، تاخد 2 سيشنز مثلا، وهنبقى كويسين في كوتلين ونبدا بيها مثلا. لو عايزين تكونوا انتم مرتاحين في جافا الفتره قشطه. هوضح لكم برضو ايه كوتلين ده، عشان ممكن بعض الناس ما تكونش سمعت عن كوتلين. هي كوتلين ده بروجرام لانجويج بقالهاش سنين كتيرة يعني، بقالها كام سنة ويعتبر لسه جديدة. however بقى يعني ليها مميزات كتيرة جدا، والمميزات دي definitely هنتكلم عليها لما نيجي نشرح كوتلين. وهتلاقوا ان كوتلين هو دلوقتي الاوفيشال بروجرام لانجويج فور اندرويد. فعادة لو مثلا هتشوفوا عايزين تقدموا لاي شركه تشتغل، هتلاقوا معظم الشركات بتريكواير كوتلين يعني. تلاقوا شركات قليله جدا اللي كورنتلي بتستعمل جافا لسه يعني. معظم الشركات دلوقتي بتستعمل كوتلين، ده الاوفيشال بروجرامينج لانجويج، هو انت وبجد اصلا بتسهل لو يعني ناس لو لقيت كتير شركه وكده. بتشتغل بجافا ما تقدمش فيها. ما تقدمش خالص، دي شركه يعني ما ينفعش تشتغل معاها خالص. فهي كوتلين الرئيسيه دلوقتي. مم. بس يعني فيعني على احنا حسب بقى الناس يعني. بالظبط كده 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 كوتلين كده كده هتتشرح، فعلى حسب الناس تبقى حابه نكمل جافا او نبدا كوتلين. I think ان معظم عنده فكره عن جافا already starting with Kotlin is good. طب أم، ممكن سؤال؟ هو انا حاولت اسيرش قبل كده عن ايه الفرق بين كوتلين وجافا. اللي فهمته ان كوتلين الكود بتاعها بيبقى اصغر، بس بتبقى الاكسكيوشن تايم بتاعها بيبقى اكبر من جافا. execution ده time كلام صح بمعنى، ولا؟ لا هي كوتلين في مم. الاول وفي الاخر بتتحول لجافا اصلا يعني. اندر ذا هود في الكود جوه، احنا حتى واحنا بنشرح كوتلين هنوريك السامبلز بتاعت جافا بتاعت كوتلين وهي بتتحول لجافا اصلا. فانا مش عارف ازاي ممكن تكون ابطا الصراحه. ممكن ككومبايليشن تايم في انها بتاخد وقت كتحويل، بس كاكزيكيوشن تايم اشك الصراحه في النقطه دي. هي الفكره ان كوتلين افضل في اي حاجه يعني. هي في الاول وفي الاخر كسنتكس افضل، فبتديك فعلا كود اصغر. كوتلين فيها حاجه اسمها null safety، ودي بالنسبه لي انا شخصيا كواحد عانى من النال بوينتر اكسبشن. لو حد اتعامل مع جافا كتير فهو عنده ايرور اسمه نال بوينتر اكسبشن. ده من اسوأ الايرورز اللي موجوده في التاريخ يعني بالنسبه لي. كوتلين تقريبا بتليمينيته نهائي. تمام. عندك حاجه اسمها سكوب فانكشنز، وعندك حاجات كده جوه فعلا هتخلي الكود بالنسبه لك حاجه ثانيه خالص. تمام.
تمام. بس موضوع كنت الاكزكيوشن عايز ده برضه هسرش عليه اوضح. وكده والله. تمام. هو بالنسبه للاكسكيوشن تايم، لا هو المفروض ان هو عاده بياخد يا اما نفس الوقت، او انا قريت برضو إن ممكن حتى ياخد وقت اقل من جافا، بالظبط. بالذات من بعد كوتلين 1.4. يعني في من كام يوم اكشلي، او من شهر تقريبا، نزلوا كوتلين 1.4. ده هو اخر فيرجن كوتلين. في الفيرجن ده بالذات حسن البرفورمانس بتاعت كوتلين، ده حقيقة. ويقال يعني ان هو اسرع من جافا حتى يعني. يعني ممكن تكون اسرع من جافا لانها بتبقى اوبتمايزد في الكود اللي بيتحول لجافا نفسه. اللي هو فيعني الباي حته انها كود. تبقى ابطا دي صعبه. بالظبط، حته انها ابطا دي اشك الصراحه يعني، بس هنشوف. نشوف الاندرويد كله حاجات حلوه. طيب بروجرامر. طيب موضوع هنختار كوتلين او جافا دي هيبقى على الجروب. هننزل فوت او بول ونشوف الناس يعني تميل لايه في الافضل. لو كوتلين من الاسبوع الجاي على طول او من السيشن الجايه هنشرح كوتلين بيور، هنشرح السنتكس بتاعتها والكلام ده. في اي حد عنده اي سؤال تاني؟ لو اي حاجه لسه مش واضحه لي، اي حاجه احنا ممكن نظبطها تاني دلوقتي يعني. ايه جيت هاب؟ ايه الجيت هاب ويب سايت؟ لو قصدك على مايند اوركس فممكن انزل الرود ماب دي. لو تقصد الريبوزيتوري اللي احنا هننزل عليه الكود بتاعنا، دي لسه هتتعمل يعني. هيبقى كل لما نبدا نكتب اكواد قبل اي سيشن هنزل قبلها بيوم الكود اللي هنكتبه عشان الناس تبقى فاتحاه ومتابعه معانا يعني. تمام. هو ده مايند اوركس. ده ممكن انزله على الجروب برضو النهارده. ومايند اوركس عامه هي ممكن نشوف الموقع بتاعهم نفسه يعني. عليه حاجات كتير قوي يعني. عامه انا اغلب مذاكرتي في الفتره الاخيره كانت هنا، بس الكورسات بتاعتهم بفلوس وغاليه حبتين. بس الارتكلز نفسها ببلاش يعني. دي شويه حاجات ادفانسد يعني مالناش دعوه بيها دلوقتي، بس ممكن تبقى تقرا فيها. وفي حاجه تانية عايزكم برضه تشتركوا فيها اسمها اندرويد ويكلي. انا بكتب ايه؟ تمام. ممكن تشتركوا فيها دي. هتبعت لك كل اسبوع الحاجات الجديده في الاندرويد او الارتكلز المهمه في الاندرويد وكده. فانت بتحط الايميل بتاعك وتسند، وهما بعد كده هيبعتوا لك كل اسبوع ايه الجديد في الاندرويد والارتكلز الجديده والكلام ده. بتبقى حاجه حلوه يعني. فدي حاول برضو تبقى مشترك فيها عشان تخليك دايما ابديتد بالاندرويد. عشان احنا الاندرويد ممكن تكون حاجه حلوه وحاجه وحشه، هو بيتغير بشكل كبير قوي يعني. كل يومين ثلاثه، مش كل يومين ثلاثه يعني، بس كل شهرين ثلاثه هتلاقي في لايبرري جديده طلعت، في حاجه طريقه مختلفه اتعملت. ف يعني خليكم دايما ابديتد يعني. في ناس بتحب الحاجات دي، في ناس بتحب التشالنج اللي هو يبقى الحاجه دايما فيها تغيير يعني. الاندرويد اكتر بلاتفورم موجوده دلوقتي انت مش هتمل فيها نهائي، على عكس مثلا قبل 2017 برضو او قبل 2016. انت كان اندرويد ديفلوبمنت دي قعد سنين هو حاجه واحده ما بيتغيرش نهائي. انما هو دلوقتي بيتغير بشكل كبير جدا، فانت مستحيل تمل يعني، مستحيل. احنا في كام حاجه اصلا جوجل وعدنا بيهم هينزلوا في السنه الجايه، هيبقوا جامدين جدا يعني. فلا الاندرويد بلاتفورم حلوه يعني. تمام. تمام. أوكي. آه، في اي حاجه تانية ولا خلاص كده؟ تمام. خلاص احنا كده السيشن النهارده خلصت، واتمنى اقول السيشن اللي جاي امتى. انا ما اعرفش والله السيشن الجاي هتبقى امتى يعني. هي هتبقى الجمعه السبت، هتبقى حاجه زي كده يعني. بس نشوف بس حتى مع الكلاب والكلام ده احنا هنعمل ايه وهنشوف. تاني احنا اسمنا سيف درويد يا جماعه، مش جي سي درويد. فكده على النقطه دي. اوكي. تمام. خلاص احنا خلصنا السيشن النهارده. اتمنى نكون يعني الشرح كان كويس. لو حد عنده اي كومنتس ممكن نحطها على الفيسبوك او يبعتها لي برايفت. لو هيشتم يحطها اجباري برايفت، غير كده يخلينا خلينا بابليك. انا هحاول ان شاء الله. انا مش عارف هيبقى كام دقيقه الفيديو او كام جيجا. هشوف لو كويس يعني. لو صغير ارفعه النهارده، لو مش صغير هرفعه بكره. هيبقى في حاجه في الجامعه وهيكون كله اونلاين. احنا بنحاول نبقى في الجامعه. انا بالنسبه لي هشرح في الجامعه افضل، فهنشوف يعني. فان شاء الله هحاول ارفع النهارده الفيديو او بكره، واشوفكم ان شاء الله على خير يعني في المره الجايه. عايز تقول حاجه يا حسين؟
لا يعني شكرا جدا انكم حضرتوا. عايزكم بس بليز، احنا هنبعت بعد السيشن ده على طول بول على الفيسبوك جروب، هنسأل فيه يعني اذا كان هتفضلوا من السيشن الجاي تبتدوا كوتلين ككوتلين كلانجوج حتى، يعني بعيدا عن اندرويد، ولا عايزين تكملوا جافا. بس تمام فقولوا لي بس رأيكم. خلاص تمام كده. اشوفكم ان شاء الله بقى على الجروب ان شاء الله يعني. باي.